بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. نحييكم ضمن فعاليات هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة، مهرجان حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه، حيث سنشهد في الفترة الصباحية، وبرنامجنا لهذه الفترة الصباحية هو عبارة عن إقامة 23 شوط. أول شوطين خاصة برموز الإنتاج. الشوط الأول الرئيسي يستعد للانطلاقة، شوط الشلفة الفضية. إضافة إلى الشلفة هناك جائزة عينية قيمة سيارة أودي A8 بانتظار الفائز بالمركز الأول. وبعد ذلك يأتي شوط الخنجر الفضي للجداع القعدان الإنتاج. هذا هو شوط البكار. يستعد مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم على الهواء مباشرة وسط حضور جماهيري كبير وغفير حضروا لمشاهدة فعاليات السباق. نرحب بالحاضرين معنا هنا بالجمهور الكريم في أرضية الميدان. الترحيب أيضا بالمشاهدين الأعزاء عبر شاشات التلفزة، قناة الريان الفضائية، تلفزيون قطر، وقنوات الدوري والكاس، وأيضا موقع الأبرقة لسباقات الهجن في بثه المباشر. ونرحب أيضا بالمستمعين عبر أثير الراديو. مرحبا بالمستمعين وبالحاضرين، ونتمنى التوفيق لكل المشاركين. أقوى أشواط الجذاع اليوم في الفترة الصباحية يستعد للانطلاقة. أقوى المنتجين، منافسة هل الإنتاج اليوم من سيتفوق في شوط الشلفة الفضية في ميدان التحدي في هذا المهرجان الختامي لسباقات الهجن العربية الأصيلة. شرف كبير المشاركة في هذا المهرجان والفوز برموزه. مهرجان يحمل اسم قالي على كل أبناء قطر. وهكذا ينطلق مشاهدينا الأعزاء شوط الشلفة الفضية. بسم الله وعلى بركة الله، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق والسداد والنجاح. ينطلق هذا المهرجان وهذه السباقات تنطلق بالتوجيهات السامية والأوامر الكريمة من سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه. اليوم هو خامس أيام هذا المهرجان، خاص بسن الجذاع، والشوط الأول شوط خاص بالشلفة الفضية لأبناء القبائل هل الإنتاج والمنتجين. لمن الشلفة اليوم يا مضمرين؟ لمن الشلفة اليوم يا ملاك مقدمة الشوط ومن تحتل المركز الأول وتسيطر على موقعة الصدارة؟ حبوبة على المركز الأول لعبد الهادي بن حمد بن رحيب بن نايفة على صدارة الشوط مع المقدمة. ننتقل إلى المركز الثاني في هذه الأجواء الماطرة الجميلة وهذه اللقطات الممتازة عبر قناة الريان الفضائية ومخرجنا العزيز أحمد السادة من يتابع هذا النقل في هذه الفترة الصباحية. المركز الثاني الانطلاق من همس، ناصر بن عبد الهادي بن طالب بن هليل يقدم همس. حصل دخول من أرصاد، وارصدها يا السادة، ارصد أرصاد اللي تحتل المركز الثاني وتحمل الرقم 2. تتقدم أرصاد لطالب بن فرج بن هليل على المركز الثاني، بينما المركز الثالث همس لناصر بن عبد الهادي بن طالب بن هليل على المركز الثالث. دور المركز الرابع هجن السيلية تصل مع القحيدية على المركز الرابع لهجن السيلية، بينما الدور والنقلة التالية إلى المركز الخامس تصل الشاهينية لمشعل بن جار الله بن سالم بوشريدة. حصل دخول
الزمول وتسلل الشعلة تشعل الشوط. شعار البرنس قادم مع المركز الخامس في هذه اللحظات، شعار جار الله بن محمد بن طالب بن عقيل، أحد الشعارات القوية في عالم الإنتاج وفي عالم الأشواط المفتوحة. شعارك يا البرنس، يلا يا البرنس تقدم يا برنس مع المركز الخامس في هذه اللحظات. وهذه الشعلة المسلم بمحمد بن طالب بن عقيل. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء، الشلفة الفضية. لمن الشلفة اليوم يا مضمرين؟ حبوبة يا حبوبة يا حبوبة. ما زالت على المركز الأول عبد الهادي بن حمد بن ترحيب بن نايفة يقدم لنا حبوبة. يتابعها أيضا أحد زملائنا الإعلاميين مبارك بن حمد بن ترحيب، نتمنى له التوفيق وأن يقرأ الشوط اليوم ويحلل صح. حلل يا أبو مبارك، تحليل يا أبو حمد، تحليل ممتاز. أيضا يساند سلطان بن حمد بن ترحيب، وأيضا عبد الهادي ايضا موجود اليوم. نتمنى لهم ان شاء الله توفيق الشباب وان ينتزعون هذه الشلفه وهم الاقرب حتى هذه اللحظات. هذه حبوبه على المركز الاول. شعار اختبار اليوم حاضر في هذا الاختبار الصعب، اختبار الجداع. وبعد ان فاز هذا الشعار في اختبار اللقايه، يعود اليوم مع حبوبه ليختبر في سن الجداع وفي شوط الشلفه. حبوبه رصيدها مليء بالانجازات يا سلطان بن حمد بن ترحيب، نتمنى لك التوفيق ان شاء الله. على اعصاب ابو حمد اليوم وما يلام في شوط الشلفه، شوط ايضا انتاج، شوط قوي حضرت فيه ما يقارب ال 23 بكره موجوده في هذا الشوط. اقبال كبير على المشاركه وطموح من قبل المشاركين لانتزاع الشلفه الفضيه اليوم. حصل دخول على المركز الثاني، ارصاد تتقدم، ارصاد تتسلل طالب بن فرج بن هادي بن هليل مع المركز الثاني. المركز الثالث همس ناصر بن عبد الهادي بن طالب بن هليل، بينما شعار هجن السيلية على المركز الرابع. القحيدية مع المركز الرابع يا اللورد، شعار عبد الله بن سعيد العيدة داعم الشعار السيلاوي، بل مالك هذا الشعار السيلاوي مع المركز الرابع في هذه اللحظات. وشعار البرنس مع المركز الخامس. تصل الشعلة مسلم بمحمد بن طالب بن عقيل 3 كيلومترات يا مضمرين، راحت 3 يتبقى مثلها تماما. الله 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 الله، الشلفة الفضية لأبناء القبائل، شوط الإنتاج يا مضمرين يا ملاك. ما زالت حبوبة مع المركز الأول، ما زالت على صدارة الشوط بشعار بن نايفة، بشعار أحد أقوى ملاك الهجن في عالم الإنتاج، عبد الهادي بن حمد بن ترحيب بن نايفة يقدم حبوبة ربما تنحدر من سلالة بخناجر ولا رعد ولا غيره من الأسماء التي يمتلكها بن نايفة. أيضا ملك إنتاج الزمول لأبناء القبائل، أحد أقوى المنتجين، أحد أقوى ملاك الزمول في أبناء القبائل، والذين أيضا أبدعوا في الإنتاج وأمتعوا في الإنتاج. هذه حبوبة على المركز الأول على صدارة الشوط. ركز يا أبو حمد يا عبد الهادي يا من تتابع حبوبة. المركز الثاني أرصاد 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 بن هليل ترصد المركز الثاني. همس تهمس أيضا على صعيد المركز الثالث. وصل للشعار السيلاوي ويصل البرنس. الله، بدأت تشتعل منافسة الشوط، شوط الشلفة، شوط الشلفة للجداع اليوم. لمن هذا الرمز الغالي؟ ما زالت المقدمة عند بن نايفة مع حبوبة بن عقيل قادم، البرنس قادم. الله يا سلام، كيلوين عن خط النهاية، كيلوين عن الناموس. المركز الثاني الشعلة المسلم بمحمد بن طالب بن عقيل مع المركز الثاني. المركز الثالث أرصاد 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 بن هليل. يلا يا طالب يا بن فرج يا بن هليل، قرب أرصاد شوي، قربها. القحيدية قادمة مع المركز الرابع وهجن السيلية تقدم القحيدية مع المركز الرابع. من قدمت مشكور في ليلة البارحة واختطف الخنجر الفضي للقاية القعدان العمانيات. يشارك هذا الشوط أو هذا الشعار في شوط الإنتاج. كيلو ونصف الكيلو، العودة إلى مقدمة الشوط. حبوبة بن نايفة، حبوبة مع الشلفة، الشلفة الشلفة. هل تذهب اليوم إلى بن نايفة، إلى ملك الإنتاج في أبناء القبائل للزمول؟ الله،
يا حبوبة، الله يا حبوبة. بوشريدة يصل مع المركز الرابع. بوشريدة أيضا جار الله بن سالم، بوشريدة واصل. وأيضا المركز السادس معزة فهيد بن جار الله بن سالم المكسور 1200 متر. حبوبة يا حبوبة، حبوبة مع المركز الأول، حبوبة مع صدارة الشوط. اللحظات الحاسمة، اللحظات الأخيرة. حبوبة والشلفة، الشلفة الشلفة الشلفة. هل تمسي مع بن نايفة؟ هل تمسي اليوم تصبح؟ ولكن هجن السيلية، هجن السيلية. الله الكيلو متر الأخير. الشعار السيلاوي يعصف في المقدمة. طار بالشلفة، طار بها العيدة، طار بها العيدة. السيلاوي، السيلاوي مع القحيدية، مع القحيدية على أرضية ميدان التحدي. حبوبة عادت، حبوبة عادت. بوشريدة قادم، بوشريدة قادم مع المركز الثاني. شاهينية بوشريدة، مشعل بن جار الله بوشريدة المكسور مع المركز الرابع. ولكن القحيدية، العيدة، العيدة. حبوبة يا حبوبة، حبوبة يا حبوبة. حبوبة بن نايفة بنت رحيم مع المركز الأول. الشاهينية مع المركز الثاني. اللحظات الحاسمة، اللحظات الحاسمة. حبوبة تصمد في شوط الشلفة. الشاهينية تحاول، الشاهينية تحاول. اللحظات الحاسمة، اللحظات الحاسمة. أقبلت كنها تمنى تراشيح المذيع. مرحبا بقبالها، حي والله فالها. تلحق الهجن المقافي وتفهقها جميع ما بعد شقل خبير السبوق رسالها. الله يا بن نايفة، الله يا بن نايفة. مرحبا بحبوبة. الشلفة ترحب بحبوبة. اللحظات الحاسمة. اصمدي يا حبوبة. الله العيدة، العيدة، العيدة. بن نايفة، الشلفة، الشلفة مع بن نايفة. تهانينا والناموس لمالك حبوبة، تهانينا والناموس لمالك حبوبة. عبد الهادي بن حمد بنت رحيب. بن نايفة ينتزع الشلفة الانتاج، الشلفة الفضية تذهب مع عبد الهادي بن حمد بنت رحيب. بن نايفة تهانينا والناموس. المركز الثاني، المركز الثاني القحيدية لهجن السيلية. المركز الثالث، المركز الثالث صدمة لمبارك بن محمد بن ناصر الخليفة. المركز الرابع، المركز الرابع وصلت مظنة لسالم بن علي بن مبارك بن فراج. بينما المركز الخامس، المركز الخامس وصلت معزة لفهيد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور. شوط مثير، ولم يحسم هذا الشوط إلا في الأمتار الأخيرة، وحبوبة تحسم ناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس لمالك حبوبة، وهي من قادت هذا الشوط منذ البداية، واستراحت استراحة المحارب بعد الكيلومتر الأخير لتعود متزعة الشلفة ومتصدرة شوط الجداع لهجن أبناء القبائل الإنتاج. شوفوا هذا الدخول الجماعي على خط النهاية، وهناك أسماء لم تدع إلا مع خط النهاية. هذه حبوبة تقطع المسافة في 9 دقائق 7 ثواني 9 أجزاء من الثانية، وتنتزع الشلفة الفضية. تهانينا والناموس لعبد الهادي بن حمد بنت رحيب بن نايفة، والتهاني لمحللنا العزيز مبارك بن حمد بنت رحيب بن نايفة والشقيقة أيضا سلطان بن حمد بنت رحيب، وإلى الوالد حمد بنت رحيب بن نايفة. تهانينا والناموس يا النايفة جميع. المركز الثاني وصلت القحيدية، قطعت المسافة في 9 دقائق 8 ثواني بالوفاء والتمام. تهانينا لهجن السيلية، والتهاني موصولة لعبد الله بن سعيد العيدة اللورد مالك هذا الشعار. المركز الثالث أول نداء لصدمة على خط النهاية، قطعت المسافة في 9 دقائق 8 ثواني وجزء واحد من الثانية. التهاني والناموس لمالك صدمة مبارك بن محمد بن ناصر الخليفة. بينما المركز الرابع كان مع بلشة لعلي بن سالم بن محمد الوهيبي. تهانينا والناموس الجميع. المركز الخامس معزة لفهيد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. أشواط قوية يشهدها وتشهدها أرضية ميدان التحدي في صباح هذا اليوم، وأكبر دليل هو المنافسة الماضية قبل قليل. وفي هذه اللحظات مشاهدينا الأعزاء ينطلق شوط الخنجر الفضي للجداع القعدان الإنتاج، وأرحب بأخي وزميلي مطلق بن علي العنزي. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل. متابعينا مشاهدينا الكرام في كل مكان أحييكم وأرحب بحضراتكم بعد أن أشكر زميلي محمد بن مريك المري
أتواصل في تواصل أشواط فترتنا الصباحية الخاصة في هذا اليوم الخاص بسن الإجذاع وهجن أبناء القبائل. فترتنا الصباحية فيها رمزين خاصة بالإنتاج. تابعنا شوطنا الأول الرئيسي كان حاضرا شعاري بن نايفة مع حبوبة عبد الهادي بن حمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري منتزع ومحقق مع حبوبة ناموس الشوط الأول الرئيسي والشلفة الخاصة بالإبكار وشوط الإنتاج 6 كيلومترات تحكي قصة من قصص هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة على سيف حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد بن خليفة الثاني أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه. خامس الأيام، هذا هو خامس أيام هذا المهرجان، خامس الأيام في هذا المهرجان الغالي الكبير. ننطلق متابعينا مشاهدينا الكرام، بل انطلقنا مع شوط خاص بالقعدان لا يقل أهمية عن الشوط الماضي. هو شوط خاص بالقعدان، له خنجر لصاحب المركز الأول، خنجر بانتظار أحد الفائزين بالإضافة إلى سيارة رينج روفر سبورت. الله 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 يا لهذه الجائزة الثمينة. من هو سعيد الحظ اليوم؟ من ينتزع الخنجر ومعه هذه السيارة الغالية الثمينة؟ يا أخواني نبدأ بسم الله، نعلن المراكز المنطلقة والمندفعة. معنا شعار بن حلفان، أحد الشعارات المميزة التي لا تغيب عنها الشمس. هذا هو ظبيان ثامر بن علي بن سعيد آل بريس المري مع المركز الأول يقوده المبدع حمد بن حلفان المري في المركز الأول. ثانيا الباسل محمد بن عبد الرحمن بن محمد بن هلال بن محمد على المركز الثاني. المركز الثالث مرحبا بشاهين، مرحبا بشاهين المرشح الأول. الله، شاهين الزعبي وصل، شاهين الزعبي بتاريخه المشرف حاضر في هذا اليوم، حاضر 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 على الوعد، حاضر عبد الله بن سعيد بن حمد الزعبي. مرحبا بشاهين صاحب هذا الشوط في مهرجان الأمير الوالد، وصاحب الشوط أيضا في مهرجان المؤسس، يعني رمزين بالرصيد. الله يعين المشاركين يا الزعبي، الله يعين المشاركين مع هذا الاسم العملاق. المركز الرابع، المركز الرابع رهيف على المركز الرابع. سندبادي قطر يصل على المركز الرابع، أحد الشعارات الغنية عن التعريف، لا تعليق مع هذا الشعار، شعار سندبادي قطر صالح بن حمد القمر النابت. هذا الشعار المثير الخطير الكبير يحضر كعادته حضور الكبار. شعار بن قمرة على المركز الرابع. المركز الخامس، المركز الخامس متعب خالد بن عبد الله بن سالم الحوسني القادم من السلطنة للمشاركة، طامحا بخطف أحد رموز هذا المهرجان الغالي، الرموز المميزة في هذا المهرجان الثمين. الله، 6 كيلومترات ونقلا حيا مباشر عبر شاشة قناة الريان وأيضا قنوات الدوري والكاس تنقل هذا الحدث المهم في ميدان التحدي بمنطقة الشحانية في هذه الأيام المباركة. نتمنى التوفيق للجميع، لكل المشاركين، لكل الحاضرين في ميدان التحدي، الطامحين والطامعين بتحقيق رمزا أو نقطة ذهبية في هذا المهرجان. الله، نعود إلى المركز الأول. 3 كيلومترات انتهت من عمر هذا الشوط، تبقى 3 كيلومترات أخيرة، والعودة إلى أين؟
إلى شعار بن حلفان. شعار بن حلفان يتصدر الموقف، يتصدر المشهد في انطلاقة مميزة، شعار خطير مع المركز الأول يقوده المبدع حمد بن حلفان المري، أحد الشباب المميزين. ظبيان ثامر بن علي بن سعيد آل بريس المري مع المركز الأول، قادم للخنجر اليوم، قادم للخنجر. الله، لكن الزعبي حاضر، جمهورك يا شاهين اليوم، جمهورك. هل سيسجل الهاتريك اليوم؟ هل سيسجل رمزا آخر من رموز هذا المهرجان الغالي يا أبو شارب؟ هل سيسجل بالفعل الترشيحات مع شاهين؟ يرشح أبو شارب مع هذا الصباح، وأيضا بالراية يرشح وترشيحات على هذا البطل اليوم. يوم إثبات الوجود يا الزعبي، يوم الناموس. الله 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 الله، هذا هو شاهين الزعبي على المركز الثاني. المركز الثالث الباسل على المركز الثالث، محمد بن عبد الرحمن بن محمد بن هلال بن محمد على المركز الثالث. المركز الرابع مع سندبادي قطر مع رهيف صالح بن حمد آل قمر النابت. المركز الخامس أول نداء لإسعاف عبد الله بن خالد بن ناصر الحميدي على المركز الخامس. نداؤنا الثاني متابعينا مشاهدينا الكرام على الهواء مباشرة، نداؤنا الثاني لمجموعة تضم نخبة من القعدان المشاركة في شوط الإنتاج مع هذا المسار. رينج روفر سبورت عند خط النهاية، والخنجر، الخنجر الفضي. الله يا الزعبي، الله يا شاهين الزعبي، اليوم على الوعد إن شاء الله، على الوعد. رشحه المحللون، رشحه الخبراء، رشحه الجميع. شاهين الزعبي، مرحبا بهذا الشاهين، مرحبا بهذا الشعار، مرحبا بهذا الخطير، مرحبا بهذا الكبير. عبد الله بن سعيد بن حمد الزعبي مع شاهين، مع شاهين. الكيلومتر الأخير راحت 5 كيلومترات، والرينج روفر عند خط النهاية. آخر موديل 2019 مع خط النهاية. الله، ما شاء الله، ما شاء الله يا الزعبي، ما شاء الله. الخنجر الثالث في هذا الموسم، في هذا الموسم. حيوا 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 الزعبي، حيوا شاهين راعي الخنجر، يسجل الهاتريك في هذا الموسم. خنجر المؤسس وخنجر الأمير الوالد، واليوم في هذا المهرجان الكبير، مهرجان الأمير، يحقق الخنجر الثالث. الله، جود مورنينج يا الزعبي، صباحك ناموس، صباحك خنجر، صباحك أيضا شوط بفوز مميز مع هذا الصباح. الرينج روفر سبورت مع الشوط الرئيسي الأول. حيوا الزعبي، حيوه، ما شاء الله. دونوه وسجلوه، هذا هو البطل، هذا هو المثير، هذا هو الخطير. يسجل الهاتريك الزعبي. تهانينا للسيد عبد الله بن سعيد بن حمد الزعبي مع فوز شاهين بالخنجر الفضي. تهانينا والناموس. المركز الثاني الباسل محمد بن عبد الرحمن بن محمد بن هلال بن محمد. المركز الثالث متعب خالد بن عبد الله بن سالم الحوسني. المركز الرابع، المركز الرابع إسعاف عبد الله بن خالد بن ناصر الحميدي. المركز الخامس، المركز الخامس رهيف لصالح بن حمد آل قمر النابت. متابعينا مشاهدينا الكرام، تهانينا والناموس. تهنئة خاصة تصل من الزميل علي أبو شارب المخرج المميز، تهنئة من ألمانيا على هذا الفوز المميز على الهواء مباشرة. نزفها للزعبي على انتزاع وتحقيق شاهين هذا الناموس الصباحي الرائع الجميل. تهانينا والناموس.
الخنجر الثالث في الرصيد في هذا الموسم، ما شاء الله تبارك الله. 3 رموز واحتكار الشوط الرئيسي الأول الخاص بالإنتاج وشوط القعدان، مهرجان المؤسس، مهرجان الأمير الوالد، واليوم يحقق هذا الخنجر مهديا الزعبي هذا الناموس. 9 دقائق 10 ثواني 4 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك شاهين عبد الله بن سعيد بن حمد الزعبي على فوزه بالخنجر الفضي والسيارة الرينج روفر سبورت مع هذا الصباح الجميل. تهانينا لعشاق هذا الشعار، تهانينا والناموس. المركز الثاني وصل بالمركز الثاني الباسل محمد بن عبد الرحمن بن محمد بن هلال بن محمد. التوقيت الزمني 9 دقائق 15 ثانية 7 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث شعار الحوسني مع متعب خالد بن عبد الله بن سالم الحوسني. تهانينا والناموس. التوقيت الزمني لحظة وصول إلى خط النهاية 9 دقائق 18 ثانية و7 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس. تهنئة خاصة وصلتني على الهواء مباشرة من ألمانيا من علي بوشارب وحمد بوشارب لكل من فاز في هذا المهرجان. تهنئة خاصة لراشد بن سعيد الزعبي على هذا الفوز. تهانينا والناموس لكل عشاق الناموس في هذا العالم الساحر، عالم السباقات الهجن العربية الأصيلة. تهنئة خاصة لشاهين ومالك شاهين عبد الله بن سعيد بن حمد الزعبي الذي حقق الهاتريك في هذا الموسم. 3 رموز. أهنيه على هذا الفوز المستحق، ويسرني في هذه اللحظة أن أنقل الميكروفون لأخي القادم من دولة الكويت عادل بن عزيز المطيري. شكرا للزميل المطلق بن علي العنزي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبالله نستعين، ونطلب من الله التوفيق والسداد. فهيا لنا يا ربنا من أمرك رشدا، إنك قادر على كل شيء قدير. انطلق مشاهدينا متابعينا الكرام في هذه اللحظات 3 أشواطنا ضمن فعاليات مهرجان سيدي صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه. انطلق شوط الإجداع، انطلق شوط الامتاع، انطلقت هذه الشعارات الباحثة عن الفوز، الباحثة عن النصر بهذا الميدان، ميدان التحدي المرحب دائما بالأصالة وعالم تراث سباقات الهجن العربية الأصيلة. انطلقت الآمال مع هذه الأسماء التي تتواجد بانطلاقتها من مسافة 6 كيلومترات. تنطلق في هذه اللحظة هذه الشعارات التي تبحث دائما عن الفوز وعن التحدي، وهذا هو ميدان التحدي. الله الله الله. مقدمة هذا الشوط المركز الأول، أول المتقدمين والحاضرين في هذا الشوط. هناك أرى هناك هدف مع المركز الأول. حمد بن راشد بن ناصر الجبر النعيمي يسيطر على مجريات هذا الشوط محافظا على المركز الأول. ينطلق مع زمام الأمور المركز الثاني. هناك صوغة مبارك بن ناصر الحباب الهاجري يحتل الآن موقع المركز الأول، لكن ينخطف من مزنة على المركز الأول. خليفة بن علي بن حمد العطية يحتل المركز الأول وينطلق مباشرة مع مزنة هي من تقود المشاركين والحاضرين في هذا الشوط. هذه مزنة هي مسيطرة على المركز الأول، تعود ملكيتها خليفة بن علي بن حمد العطية مع مقدمة الشوط. أما المركز الثاني تصل صوغة مبارك بن ناصر بن محمد
محمد الحباب الهاجري يحتل المركز الثاني. ننتقل مباشرة إلى المركز الثالث. أرى حشيمة عبد الهادي بن غانم الشهواني يحتل المركز الثالث الآن. ننتقل مباشرة إلى المركز الرابع، وأرى بن صوغان سهيل بن علي بن هادي الحفار المري يحتل المركز الثالث والمركز الرابع. ننتقل مباشرة إلى خامس المراكز. هناك هدف مع المركز الخامس، حمد بن راشد بن ناصر الجبر النعيمي. هذه نتيجتنا الخمس المراكز الأولى بندائنا الأول للمتواجدين الحاضرين في هذا الشوط وثالث أشواطنا في فترتنا الصباحية. ونيسان باترول لصاحب المركز الأول مقدم من اللجنة المنظمة العليا لهذا السباق. نعود إلى مقدمة الشوط، إلى مزنة هي من تقود مشاركينها ومنافسينها معها في هذا الشوط. هذه مزنة، انطلقت مزنة على المركز الأول وعلى مقدمة الشوط. انطلقت مزنة مع المركز الأول، تعود ملكيتها خليفة بن علي بن حمد العطية مسيطرا كل السيطرة على مجريات الشوط في انطلاقتها. ومادة الزعفران التي أيضا على مزنة، مادة الزعفران هذه علامة الجودة على رأس مزنة التي تسيطر على مجريات الشوط، متألقة بأدائها وسيطرتها من بداية انطلاقتها، وهي محافظة على مركزها، مركز الأول، المركز الأول ولا فلا. الله الله الله. لكن المركز الثاني صوغ مبارك ناصر بن حباب الهاجري يحتل المركز الثاني. ننتقل مباشرة إلى المركز الثالث. أرى الشهواني وصل مع المركز الثالث مع حشيمة عبد الهادي بن غانم. الشهواني يحتل المركز الثالث. أما المركز الرابع ووصول نهابة مع المركز الرابع، وأول نداء لها لحمد بن سالم بن علي بن جهويل يحتل المركز الرابع بانطلاقة نهابة. المركز الخامس بن صوغان لسهيل بن علي بن هادي الحفار المري. ولكن هناك اللي وصلت التزام محمد بن طالب بن محمد بن عقيلة النابت يحتل المركز الخامس. هذا نتيجتنا ندانا الثاني مشاهدينا الاعزاء للخمس المراكز الاولى بوفائها وتمامها. نعود الى مزنة التي ايضا تسيطر على مجريات الشوط، الكيلوين متر الأخيرة المتبقية على نهاية الشوط، ولا زالت تسيطر على مركزها بدون أي منافس على الإطلاق. مزنة هي من تحتل المركز الأول، هي من تسيطر على مجريات الشوط بانطلاقتها. خليفة بن علي بن حمد العطية يحتل المركز الأول، ينطلق مباشرة نحو الناموس، نحو الفوز. هذا الفوز المستحق لجميع المشاركين الذين يحضرون ويتواجدون. لكن بن حباب مع المركز الثاني مع انطلاقة صوغة مبارك بن ناصر بن حباب الهاجري يحتل المركز الثاني في هذه اللحظة. المركزين الأول والثاني بانطلاقة موفقة وتحدي ما بين الاثنين منذ انطلاقة هذا الشوط. ولكن الشعارات حاضرة، الأسماء وصلت بأدائها. لكن مزنة مع المركز الأول 1200 متر عن خط النهاية ونهاية هذا الشوط. راحت مزنة، انطلقت مزنة، حافظت على مركزها من بداية انطلاقتها
ولا زالت تسيطر على مجريات الشوط الكيلو متر الأخير والخطير. الله يا العطية، الله يا العطية. هذه مزنة خليفة بن علي بن حمد العطية مسيطرا على المركز الأول بانطلاقتها وسيطرتها وهذا الأداء وتميز هذا الشعار. حاضر حاضر اليوم، حاضر اليوم بهذا الأداء مع انطلاقة مزنة على المركز الأول على مقدمة الشوط. هذا الابتعاد على التدريج على المركز الثاني، ولكن لو وصلت أيضا الشعارات حضرت في هذه اللحظة في هذا التواجد هناك الفائزة عبد الله بن سعيد أبو صلعة يحتل المركز الثاني. لكن نعود إلى مقدمة الشوط إلى مزنة مع المركز الأول. سلام وتحية لهذا الشعار من بداية انطلاقته وبدون أي أوامر. العصا في الابطال. الله الله الله. هذه مزنة ولحظات وصولها. تهانينا وألف مبروك لخليفة بن علي بن حمد العطية على فوز مزنة وحصولها على هذا الإنجاز المتميز في هذا الصباح. السيارة من نصيب مزنة. تهانينا لمالكها خليفة بن علي بن حمد العطية على فوز مزنة وحصولها على هذا الناموس المستحق. تهانينا والف مبروك. المركز الثاني وكان من نصيب مسرة لزيد بن محسن بن علي لنديله. المركز الثالث الفائز عبد الله بن سعيد بوصل على المركز الرابع، وكان بالنصيب حشيمة عبد الهادي بن غانم الشهواني. خامس المراكز ايضا وصول صوغة مع المركز الخامس مبارك بن ناصر بن حباب الهاجري. تهانينا مشاهدينا الاعزاء، تهانينا والف مبروك لايضا خليفة بن علي بن حمد العطية على فوز مزنة في المركز الاول وحصولها على ناموس هذا الشوط المستحق والمرتقب في هذا الصباح المتميز. ايضا بدون اي اوامر. العصا في الابطال من بدايه انطلاقتها لين النهايه. توقيت الزمني 9 دقائق 5 ثواني 8 اجزاء من الثانيه. تهانينا لخليفه بن علي بن حمد العطيه على فوز مزنة. المركز الثاني وكان من نصيب ايضا مسره. توقيت الزمني 9 دقائق 8 ثواني جزء يتيم من الثانية لزيد بن محسن بن علي بن طيتاب لنديله. المركز الثالث أيضا كان من نصيب الفائزة عبد الله بن سعيد أبو صلعة. حققت هذا الإنجاز المتميز في ثالث المراكز. توقيتها الزمني 9 دقائق 9 ثواني 4 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الأخوة الفائزين في هذه اللحظات. أنقل الميكروفون للزميل شجاع العتيبي. شكرا للزميل عادل المطيري. متابعينا مشاهدينا الاعزاء اينما كنتم اسعد الله صباحكم وجميع اوقاتكم بكل خير. احييكم باجمل واطيب تحيه، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركات من هنا من على ارضيه هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانيه، ميدان الجميع لسباقات الهجن العربية الأصيلة. رياضة الماضي، طموح المستقبل، فخر للأجيال. متابعينا الأعزاء، انطلاقة شوطنا الرابع للقعدان الإجذاع للإنتاج. متابعينا الأعزاء، جائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيكاب من مسافة 6 كيلومترات. انطلقت الأسماء الكبيرة، اندفعت الشعارات المثيرة. أتقدم مباشرة مع المركز الأول، أرى الواصل لصالح بن حمد القمرة السندباد القطري يتقدم مع المركز الأول. يقدم لنا الواصل كي يتواصلوا مع المركز الأول، كي يتواصلوا مع القمة. ثاني التحديات يصل الحاصل راشد بن ناصر بن راشد آل جبر النعيمي يصل مع المركز الثاني، يقدم لنا الحاصل. ثالث التحديات، ثالث الأسماء يصل شاهين جابر بن سعيد بن راشد بوض حي المري يتقدم مع المركز الثالث. الدور دور المركز الرابع، الدور مع حوران فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل يقدم لنا حوران على رابع الأسماء. المركز الخامس، خامس التحديات متابعينا مشاهدينا الأعزاء، يصل مزهل مع المركز الخامس.
الحميدي بن محسن بن راشد. بنديلة من يقدم لنا مزهل مع المركز الخامس. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الأعزاء للخمسة المراكز المتقدمة، ولكن أعود بدوري مع المركز الأول، أعود مع الريادة، أعود مع الصدارة. شعار السندباد يقدم لنا الواصل صالح بن حمد القمرة على أول الأسماء، على أول التحديات. المركز الثاني يصل مع المركز الثاني، يتقدم الحاصل راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي، يتقدم مع المركز الثاني في مركز الوصافة. المركز الثالث، ثالث التحديات، يصل الحاصل المركز الثالث متابعينا الاعزاء، يتقدم حوران فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل من يتقدم مع المركز الثالث. والمركز الرابع يصل مزهل الحميدي بن محسن بن راشد بن محسن بن ديلة، يتقدم مع المركز الرابع. المركز الخامس يصل غزيلان فيصل بن عبد الله بن علي آل فهيد المري. اذا متابعينا الاعزاء نداؤنا الثاني للخمسة المراكز المتقدمة، ولكن أعود مع المركز الأول. أعود مع المركز الأول، أعود مع الحاصل راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي، يتقدم مع المركز الأول، يقدم لنا الحاصل مع المركز الأول. المركز الثاني يتقدم مذهل مع المركز الثاني، مذهل على ثاني الأسماء الحميدي بن محسن بن راشد بن محسن بن ديلة، يتقدم مع المركز الثاني، يقدم لنا مذهل مع المركز الثاني. المركز الثالث غزيلان مع المركز الثالث، فيصل بن عبد الله بن علي آل فهيد المري يصل مع المركز الثالث. شعار البطين على ثالث الأسماء. المركز الرابع شعار السندباد القطري، يتقدم مع المركز الرابع مع الواصل صالح بن حمد القمرة، يصل مع المركز الرابع. خامس التحديات، خامس الأسماء حوران مع المركز الخامس، فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل. اذا متابعينا الاعزاء هاي الخمسة المراكز المتقدمة من تتقدم بهذا الاداء وبهذا العرض المميز في هذا الصباح، صباح النواميس. يتقدم مع المركز الاول، لا زال مسيطر مع المركز الاول الحاصل، ويبي يحصل على الموتر على اول الاسماء بشعار النعيمي راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي، يتقدم مع المركز الاول. المركز الثاني يصل مذهل الحميدي بن محسن بن راشد بن محسن بن ديلة، يتقدم مع المركز الثاني. المركز الثالث يصل الواصل على ثالث الأسماء، يغير مع المركز الثاني. صالح بن حمد القمرة غير مع المركز الثاني، استلم ثاني الأسماء. المركز الرابع يصل غزيلان فيصل بن عبد الله بن علي آل فهيد المري، يتقدم البطين على رابع الأسماء، يتقدم بهذا الأداء. يتقدم البطين مع غزيلان فيصل بن عبد الله بن علي آل فهيد المري، أبناء المملكة العربية السعودية يتقدمون مع المركز الرابع، يتقدمون مع غزيلان على رابع التحديات. غير غزيلان مع المركز الثاني، من المركز الثالث إلى المركز الثاني يبي المركز الأول. المركز الخامس يصل شاهين جابر بن سعيد بن راشد المري، يصل على خامس الأسماء. غير شاهين مع المركز الرابع، ولكن متابعينا الاعزاء الحاصل لا زال متحكما بهذا المسار، لا زال متحكما قائدا لهذا الشوط بشعار النعيمي. يتقدم راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي، ولكن البطين مع المركز الثاني. غزيلان على ثاني الاسماء، فيصل بن عبد الله بن علي آل فهيد المري يصل مع المركز الثاني. يقدم لنا غزيلان امال ابناء المملكة مع غزيلان على المركز الثاني. المركز الثالث يصل على ثالث الاسماء، على ثالث التحديات شاهين جابر بن سعيد بن راشد المري. المركز الرابع مذهل، المركز الخامس حوران، ولكن الحاصل مع المركز الاول. الحاصل على اول الاسماء النعيمي يبي يغادر بالناموس، الكيلومتر الاخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير، ولكن البطين
غزيلان غير مع المركز الاول، استلم زمام هذه الامور فيصل بن عبد الله بن علي آل فهيد المري يتقدم مع المركز الاول، يتقدم مع غزيلان على اول الاسماء، ولكن القادم يصل الحاصل راشد بن ناصر بن راشد آل جبر النعيمي، وايضا يصل مذهل على ثالث الاسماء، ولكن غزيلان غادر بالناموس، غادر بالسلام الى ابناء المملكه، الى ابناء المملكه يرددون سلام غزيلان، سلام غزيلان، سلام ابناء المملكه. البطين يفعلها في هذا الشوط، اللاند كروزر مع البطين، اللاند كروزر مع غزيلان الى منطقه عجائب، الى منطقه عجائب. السلام الى عجائب بدون اي اوامر، بدون اي تعليمات. سلام خاص لعلي بن عبد الله البطين على هذا الفوز، على هذا الانتصار، بدون اي اوامر، بدون اي تعليمات، بدون ازعاج. الشوط شوط غزيلان، شوط غزيلان. اللاند كروزر مع غزيلان، اللاند كروزر مع البطين. سلام يا البطين، سلام يا البطين، سلام يا ابناء المملكه، سلام. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني وصل الحاصل راشد بن ناصر بن راشد آل جبر النعيمي. المركز الثالث مذهل الحميدي بن محسن بن راشد بن ديله. المركز الرابع وصل شاهين جابر بن سعيد بن راشد المري. المركز الخامس وصل مذهل محمد بن خجين بن عايض بن فرج العذبه. تهانينا والناموس متابعينا مشاهدينا مستمعينا الافاضل لمالك غزيلان فيصل بن عبد الله بن علي آل فهيد المري على هذا الفوز والانتصار. والسلامات الى ابناء المملكه، سلام المملكه، سلام. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار، والناموس الى ابناء منطقه عجائب. التوقيت الزمني 9 دقائق ثانيتين 6 اجزاء من الثاني. تهانينا والناموس. المركز الثاني وصل فيه المركز الثاني وصل الحاصل لراشد بن ناصر بن راشد آل جبر النعيمي 9 دقائق 5 ثواني 6 اجزاء من الثاني. تهانينا والناموس. المركز الثالث وصل مذهل الحميدي بن محسن بن راشد بن ديله 9 دقائق 8 ثواني 5 اجزاء من الثاني. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبه نستعين، ومنه دوما نطلب التوفيق والسداد والنجاح. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في هذا اليوم وخامس منافسات هذا المهرجان، مهرجان أمير البلاد المفدى، الذي ينطلق بهذه الشعارات المميزة وبهذه الرياضة العربية الأصيلة هنا على أرضية ميدان الشحانية. تابعنا المنافسات وانطلاقات سن الإجذاع في هذا الصباح ضمن هذه الأشواط العامة الخاصة بشعارات أبناء القبائل. على بركة الله مشاهدينا الكرام، ينطلق خامس أشواطنا في هذا الصباح. شوط خاص بالإبكار، تويوتا لاند كروزر بيك أب في الانتظار. نبدأ بالبداية لنتابع الصدارة هنا مع السمحة على البداية، والصدارة مشاهدينا الكرام لحمد بن خجيم بن عايض بن فرج العذبة، من ينطلق في أول المراكز، من يقدم سمحة على البداية والصدارة، بينما أتابع الأسماء القادمة والمتقدمة في هذه اللحظات. أتابع ثاني المراكز والوصول والانطلاق. نتابع الأسماء هنا مع هذه الأشواط الخاصة بالإنتاج والمنتجين. مشاهدينا الكرام أتابع القادمة
من الجانب الآخر وصول في هذه اللحظات من حساسة حمد بن راشد بن ناصر الجبر النعيمي يقدم شعاره. هنا أبو راشد أيضا مع هذه الأشواط مع منافسات الإنتاج مع الحساسة هناك القادمة مع ثاني المراكز، بينما أتابع سحابة هنا تصل سحابة لجار الله بن سالم بن مسعود بوشريدة يتقدم في هذه اللحظات، ووصول من براقة سعود بن محمد بن طالب بن هليل يغير وينطلق بدوره من مركز إلى مركز. خامس الأسماء وصول من شوق زايد بن محمد بن خميس المريخي يتقدم في هذه اللحظات. هذه الأسماء، هذه التحديات، هذه المسيرة مشاهدينا الكرام لمراكزنا المتقدمة، لمنافسات الإجداع، لتحديات هذا السن المميز. نتابع أيضا البداية، نتابع الصدارة، نعود هناك مع أول المراكز مع شعار بوخجيم من يتقدم، من يقدم لنا سمحة على البداية والصدارة. حمد بن خجيم بن عايض بن فرج العذبة يتقدم، ينطلق بالبداية والصدارة، بينما أتابع براقة بوشريدة أيضا قادم يقدم براقة مع ثاني المراكز في هذه اللحظات. وهنا أتابع شوق من تغير، من تنطلق إلى ثاني المراكز، زايد بن محمد بن خميس المريخي. الله يا شوق، وشوقها هناك الناموس، شوقها الزعفران. بينما أتابع براقة هنا سعود بن محمد بن طالب بن هليل ينطلق مع ثالث المراكز، ووصول من إسعافه سند بن علي بن سالم بن سند الدعية. الله الله يا الأسماء، وتقدم من عوايد راشد بن ثلاب جليميد الهاجري يقدم عوايد مع خامس المراكز. الأسماء المنضمة أخيرا هنا من خلال تواجد أيضا شعار الدعية وشعار أيضا هنا ثلاب بن جليميد الهاجري يغير أيضا، تغير الأسماء القادمة مشاهدينا الكرام. وتابع أيضا فرحة بدأت بالاقتراب والأسماء القادمة، ولكن أعود إلى الصدارة، أعود مع سمحة. والله يسمح دروبك، الله يسمح دروبك يا أبو خجيم مع هذا الانطلاق وهذا الأداء المميز مع سمحة. حمد بن خجيم بن عايض العذبة يقدم شعاره المميز في أشواط الإنتاج والمنتجين هنا مع سمحة. بينما أتابع من الجانب الآخر شوق القادمة في ثاني المراكز لزايد بن محمد بن خميس المريخي يتقدم من خلال هذه اللحظات. ووصول هنا من براقة سعود بن محمد بن طالب بن هليل القادم مع براقة مع ثالث المراكز. وأتابع عوايد، الله يا عوايد، وصلت هنا لراشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري يتقدم مع هذه اللحظات. وهنا أتابع شعار الدعية القادم مع إسعافه سنيد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية هنا القادم مع خامس المراكز مشاهدينا الكرام. الله الأسماء القادمة، الشعارات المميزة مع هذه التحديات، مع هذه الأسماء، مع هذه الشعارات. ولكن أعود إلى البداية، أتابع شوق على الصدارة. الله يا المريخي هنا يغير، ينطلق مع شوق زايد بن محمد بن خميس المريخي هنا على البداية. انطلقت شوق مشاهدينا الكرام مشتاقة لهذا الناموس من خلال أدائها هنا على البداية والصدارة. ولكن عوايد بن جليميد ما يخلي عوايد يقدم عوايد. راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري يصل مع ثاني المراكز. بينما أتابع هنا أيضا سمحة مع ثالث المراكز حمد بن خجيم بن عايض بن فرج العذبة يتقدم. بينما أتابع هناك شعار الدعية
القادم مع اسعفه سنيد بن علي بن سالم بن سنيد الدعيه يتقدم في هذه اللحظات. اسم جديد يتدخل في هذه اللحظات. وصلت العنود محمد بن ظافر بن حمد بن راشد الدوسري. الكيلومتر الاخير افتتحنا ابواب مشاهدينا الكرام. فخامه تصل في هذه اللحظات. جابر بن طحنون بن جابر الجبران المري. الله الكل قادم في هذه اللحظات. الكل يريد هذا الناموس. شوف المتابعين، شوف ايضا الملاك والمضمرين، ولكن المريخي حاضر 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 هنا مع شوق مع الصدارة. زايد بن محمد بن خميس المريخي ينطلق بالبداية، ولكن الله عوايد هنا، عوايد في الانطلاق. راشد بن ذلان بن جريميد الهاجري. عوايد وشوق. وين الناموس؟ وين الانتصار؟ ولكن عوايد غيرت على الصدارة والخطورة قادمة. وصلت براقة. سعود بن محمد بن طالب بن هليل القادم في هذه اللحظات. الله يغير بن هليل مع براقة. ووصلت صوغة حمد بن سريع بن حمد بن سعيد الشهواني مع اللحظات الأخيرة، ولكن الله براقة تنتصر في هذا الشوط. سعود بن محمد بن طالب بن هليل المري تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار ثاني المراكز. وصلت مشاهدينا الكرام صوغة مع ثاني المراكز لحمد بن سريع بن سعيد الشهواني، بينما وصلت في ثالث المراكز عوايد لراشد بن ثلاب بن جليبيد الهاجري. رابعا كان الوصول من فخامة جابر بن طحنون بن جابر الجبران المري. وخامس المراكز كان الدخول جماعي، سوف نتعرف عليها بعد لحظات. نعود بالتوقيت الزمني مشاهدينا الكرام، ولحظة وصول براقة 9 دقائق 5 ثواني 5 من الأجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لسعود بن محمد بن طالب بن هليل المري على هذا الفوز. بينما وصلت في ثاني المراكز صوغة منتتنا في اللحظات الأخيرة ب9 دقائق 5 ثواني 9 أجزاء من الثانية. نهني حمد بن سريع بن سعيد الشهواني. بينما وصلت في ثالث المراكز عوايد لراشد بن ثلاب بن جريميد الهاجري ب9 دقائق 6 ثواني بالوفاء والتمام. والتوقيت الأفضل يسجل أيضا في هذا الشوط. نهني مالكي براقة على هذا الفوز. سعود بن محمد بن طالب بن هليل المري تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. أرحب بكم أجمل ترحيب في هذه الانطلاقات المميزة مع اندفاعة أشواط الإجداع في سن الإمتاع والإبداع في 5 أيام هذا المهرجان الكبير، مهرجان سيفي أمير البلاد المفدى الشيخ تميم بن حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. نتواصل بانطلاقة أشواط الأصايل وأشواط التراث. انطلاقة الشوط السادس لفئة الإجداع القعدان الإنتاج ينطلق من مسافة 6 كيلومترات. هنالك سيارة تنتظر عند خط النهاية، تنتظر هذه الشعارات المتواجدة والحاضرة من أجل المنافسة ومن أجل التحدي على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. نتابع المنافسة ومجريات هذا الشوط، نتابع البداية، نعد المراكز الأولى. بينما المركز الأول يتواجد إسعاف لراشد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية، يتقدم منطلق منفرد في أول المراكز. بينما المركز الثاني يتابع الشعار القادم والمتواجد والمشارك في هذه المنافسة، يتواجد سراب بقيادة السلطان بن مبارك بن ناصر بن محمد آل خليفة مشاركا في هذا التحدي، متواجدا في هذه المنافسة. المركز الثالث يتابع الاسم القادم والمتواجد في هذا الانطلاق والتحدي، يتواجد الطاير لعلي بن سالم بن محمد
بن سعيد الوهيبي يشارك في هذه المنافسة، مندفع مع المركز الثالث. انتقل مباشرة مع صاحب المركز الرابع، يتواجد الحنيش لعبد الله بن سعيد بن خيل بوصلعة، هنا يتواجد مشاركا. بدأ يتسلل الحنيش من المركز الرابع إلى المركز الثالث مباشرة في هذه المنافسة، متواجدا مشاركا في هذا التحدي. نتابع المركز الخامس الذي يتواجد في هذه الانطلاقة، الغزال لعبد الله بن مبارك بن عبد الله بن مسفر بن سفران، هو الذي يتواجد ويحتل المرتبة الخامسة في ندائنا الأول. مشاهدينا مستمعين الأفاضل، الخمس المراكز الأولى التي تسيطر في انطلاقتنا في ندائنا الأول لانطلاقة وتحديات الخمس المراكز الأولى. هذه نتيجة للخمس الأسماء المميزة التي تشارك في هذه المنافسة والتحديات الجميلة، مع هذه الشعارات المميزة التي تشارك في هذا الكرنفال والمهرجان المميز، مهرجان الختامي لدولة قطر الحبيبة لميدان الشحانية، ميدان التحدي بخامس أيام هذا المهرجان. نتابع ونستمتع بهذه الأصايل التي تشارك وتنطلق في هذه المنافسة المميزة على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. نعود مباشرة مع البداية، نعود مع الصدارة. اسعاف مع البداية، ينطلق، يسيطر، يحافظ على زمام الأمور بانطلاقته على الصدارة، صاحب إنجازات برصيد سيارة، وأيضا صاحب هذا الشوط في مهرجان الأمير الوالد، وصاحب أفضل توقيت. يتواجد مشاركا نجما مميزا، اسم قويا ومرشحا للغاية، متواجد مع الصدارة، منفرد في مقدمة هذا الشوط بقيادة راشد بن علي بن سالم بن سيد الداعية راعي بارود. يقدم لنا اسعاف الذي ينطلق وينفرد في صدارة هذا الشوط، مندفع منذ البداية، يريد يواصل لين النهاية، يريد يحقق الإنجاز الثاني برصيده وبرصيد هذا الشعار المميز الذي يقدم لنا الأسماء الكبيرة والشعارات المميزة تتنافس في هذا المهرجان الكبير. نتابع المركز الثاني القادم والمتواجد، سراب يتسرب في هذه المنافسة، يتواجد مشاركا مميزا منافسا في هذا الشوط. يتقدم بهذه اللحظات سلطان بن مبارك بن ناصر الخليفة مشاركا في هذه المنافسة مع سراب الذي يحتل المرتبة الثانية، بينما المركز الثالث يتقدم الحنيش بقيادة عبد الله بن سعيد بن خيل بوصلعة مشاركا في هذه المنافسة، متواجدا في هذا التحدي، ينطلق في عمق المنافسة، يحتل المركز الثالث. انتقل مع المركز الرابع، وصل بن جليميد مشاركا في هذه اللحظات، وضاح راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري يتقدم بشعاره المتميز الذي دائما يتواجد في هذه المحافل الرئيسية، شعار ابو ثلاب غادم مشارك في هذه المنافسة المميزة. يقدم لنا وضاح بأول نداء وصل إلى دائرة النداء والإذاعة. المركز الخامس بن سفران يتواجد ويقدم لنا انطلاقة الغزال الذي يغازل هذه المنافسة المميزة، ويغازل التحدي، ويغازل الناموس والانتصار في هذا المسار. عبد الله بن مبارك بن عبد الله بن مسفر بن سفران ينطلق ويشارك في هذه المنافسة بتواجد الغزال. هذه نتيجة مشاهدينا مستمعين الافاضل للخمس المراكز الاولى، للخمس النجوم المنطلقة والمسيطرة على زمام الامور، والتي تنطلق في دائرة النداء والاذاعة، في دائرة الصراع والنزاع من اجل الناموس ومن اجل الانتصار. ولكن اسعاف، حد شاف اسعاف يا جماعة، هناك هو ينطلق وحيدا ويقرد خارج السرب مندفعا منفردا في هذه اللحظات وبصدارة الشوط، محافظا مسيطرا، ما زال متمسكا مع المركز الاول، يريد يضيف الانجازات تلو الانجازات برصيده وبرصيد هذا الشعار المميز الذي قدم لنا الكثير من الاسماء المميزة. راشد بن علي بن سالم بن سريد الداعية ينطلق مع تواجد واندفاعة اسعاف 1200 تعديناها ومقبلين على لوحة الكيلومتر الاخير، لوحة الكيلومتر الخطير. اسعاف هناك ينطلق مع الصدارة،
ينفرد في مقدمة هذا الشوط. أذعت عليه في مهرجان الأمير الوالد عندما حقق السيارة وحقق هذا الشوط وحقق التوقيت الأفضل والأجمل، والآن يتواجد مندفع منفرد في صدارة هذا الشوط بهذا الشعار المميز. إسعاف مع راشد بن علي بن سالم بن سريد الدعية، ينطلق ينفرد مع انطلاقته واندفاعته مع صدارة الشوط. بن رنابك بن جلميد على المركز الثاني، يتواجد مع وضاح راشد بن ثلاب بن جلميد الهاجري. وثالثا الذي تسلل المركز الثاني الحنيش عبد الله بن سعيد بن خيل بوصلعة يتواجد مع المركز الثاني، ولكن خلوني ودوني مع انطلاقة إسعاف وال500 متر الأخيرة. راشد بن علي بن سالم بن سريد الدعية ينفرد ينطلق يسيطر على زمام الأمور. إسعاف يتواجد مع الصدارة، يحقق هذا الانتصار، يفوز بناموس هذا الشوط. سلالة إسعاف المملوك لإنتاج أم الزبار ينطلق بهذا الإنتاج المميز. ها هو بن سريد يقدم لنا هذا التحدي وانفرادة إسعاف الذي تألق وأبدع. رحبوا يا جماهير بانطلاقة إسعاف محققا هذا الانتصار بدون أوامر وبدون تحريكات. إسعاف ينتزع السيارة ويحقق الناموس. راشد بن علي بن سالم بن سريد الدعية، أسعد الله صباحك على هذا الانتصار المتميز. تهانينا وألف مبروك لراشد بن علي بن سالم بن سريد الدعية على فوز إسعاف، ويحطم التوقيت الأفضل مع إسعاف الذي جاء وحقق هذا الانتصار بدون أوامر وبدون تحريكات. المركز الثاني ضاري لمحمد بن ناصر بن سالم بن فهد المكسور. المركز الثالث الحنيش عبد الله بن سعيد بن خيل أبو صلعة. المركز الرابع الغزال عبد الله بن مبارك بن عبد الله بن مسفر بن سفران هو من حصل على المركز الرابع. المركز الخامس وضاح لراشد بن ثلاب بن جلميد الهاجري. هكذا مشاهدينا ومستمعينا الافاضل تابعتم معنا المنافسه والتحدي، فكان اسعاف حاضرا من البدايه متوجا بناموس هذا الشوط عند خط النهايه محققا التوقيت الافضل والاجمل الى هذه اللحظات وفي هذا الصباح المميز. 9 دقائق 3 ثواني 9 اجزاء من الثانيه، توقيت المميز جاء به اسعاف منتزعا ناموس هذا الشوط. تهاني والناموس لراشد بن علي بن سالم بن سريد الدعية على هذا الانتصار. المركز الثاني جاء ضاري. تهاني والناموس لمحمد بن ناصر بن سالم بن فهد المكسور على فوز ضاري في المركز الثاني. 9 دقائق 14 ثانية جزءا وحيدا من الثانية. تهاني والناموس على هذا الفوز في المركز الثاني. المركز الثالث الحنيش 9 دقائق 15 ثانية جزءا وحيدا من الثانية. تهاني والناموس لعبد الله بن سعيد بن خيل بوصلعة على فوز الحنيش في المركز الثالث. تهاني والناموس لجميع الفائزين. الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق بهذه اللحظات شوطنا السابع لنتابع معكم منافسات سن الإجذاع، لنتابع معكم المتعة والإمتاع لتحديات شعارات أبناء القبائل الحاضرة والمتواجدة على أرضية ميدان التحدي. منافسات مستمرة، تحديات حاضرة ومتواصلة في هذه الانطلاقات الصباحية في هذا المهرجان الغالي، مهرجان أمير البلاد المفدى حفظه الله ورعاه. لنبدأ مع مسيرة وتحديات هذا الشوط، لنقرأ على مسامعكم أسماء الخمسة الأولى الحاضرة والمتنافسة والباحثة عن كلمة الناموس، الباحثة عن التويوتا لاند كلوزر بيكاب. الله، جائزة عينية مقدمة من اللجنة المنظمة لمن يختطف أول المراكز، لمن يحظى بناموس هذا الشوط. لنبدأ مع مسيرة البداية ومع المركز الأول، لنرى من تعلن الوجود والتواجد من قبل وجود على المركز الأول. حمد بن سعيد بن صالح الشرقي المري على البداية والمقدمة، ليقدم لنا علي بن حمد الشرقي انطلاقة وجود وتواجدها مع المركز الأول ومع الصدارة والقيادة. المركز الثاني أتابع معكم حضور وتواجد وانطلاقة الذخيرة، تعود الملكية لأحمد بن عبد الله بن علي بن محمد على المركز الثاني ومع ثاني
مع أيضا شعار الحرمي الحاضر على المركز الثاني. المركز الثالث تقدم مرضي الشلويح بن محمد بن حمد بن لنقح المري. المركز الرابع مشاهدينا الكرام نتابع معكم تواجد شعار المبتكر وانطلاقة الجساسية حمد بن علي بن صالح بن جرحب المري. وخامسا وصول وتقدم من قبل مزنة لعجن السهيلية تحضر مع المركز الخامس. ومع ختام النداء للأسماء الخمسة الأولى الحاضرة والمتواجدة في مسيرة هذا الشوط في تحديات وانطلاقات الأسماء. لنعود بحضراتكم، لنعود إلى البداية، لنعود إلى وجود وشعار الشرقي الحاضر والمقدم لنا انطلاقة البداية. مقدما لنا الصدارة مسيطرا على زمام الأمور متربعا بشعاره على المركز الأول حمد بن سعيد بن صالح الشرقي المري على المركز الأول وعلى الصدارة مريح أعصابه مع انطلاقة ووجود أيضا مريحة أعصابه بالسيطرة على البداية بالانفراد مع المركز الأول. المركز الثاني الغدوم مشاهدينا الكرام من الذخيرة المثيرة بالانطلاقات المثيرة بالتحديات الباحثة الذخيرة عن اختطاف السيارة بانطلاقة شعار الحرمي أحمد بن عبد الله بن علي بن محمد الحرمي. والمركز الثالث هذه مزون الخير تصل بانطلاقتها على المركز الثالث وتحمل الرقم 3 يا لحالات الصدف تعود الملكية السيلية. المركز الرابع وتابع الجساسية حمد بن علي بن صالح بن جرحب المري. خامسا حاملة الرقم 5 وصلت وعاد أتت على الوعد عبد الله بن مبارك بن حمد بن جهويل من تابعنا شعاره في ليلة البارحة في شوط الشلفة كان له الحضور القوي. كان لهذا الشعار المنافسة القوية والتحديات المثيرة ليحضر هذا الشعار بحضور وتقدم وعد لياتي على الوعد ويتسلل بدور إلى المركز الرابع إلى المركز الثالث في طريق للمنافسة للتحديات لياتي شعار المبتكر على المركز الخامس. ولكن خلف النداء وصل التنبيه راشد بن بطيء بن محمد الحسن المري غادم شعار الزعبي غادم شعار المغامر بمغامراته العالمية في عالم سباقات الهجن. يحضر هذا الشعار بحضور الشعارات القوية وبحضور الأقوياء والأبطال باحثا عن تجديد العهد مع النواميس ومع التحديات الحاضرة ومع منافسات هذه الرياضة. لنعود إلى البداية، لنعود إلى وجود على المركز الأول حمد بن سعيد بن صالح الشرقي المري مقدما تواجد وجودي وشعاره على المركز الأول وعلى الصدارة. المركز الثاني التواجد مشاهدينا الكرام من ثاني المراكز هذه الذخيرة أحمد بن عبد الله بن علي بن محمد الحرمي على المركز الثاني والمركز الثالث. التواجد مشاهدينا الكرام التقدم حفلنا الكريم مع المركز الثالث تقدم وعد عبد الله بن مبارك بن حمد بن جهويل المري. المركز الرابع هذه اللي وصلت الخطيرة هذه اللي وصلت أيضا المرشحة بانطلاقتها شعار الشرس يصل بهذه اللحظات ليقدم لنا الشرس الحماس بالتحديات مع هذا الشعار ومع تنبيه للإخوان المشاركين بأن تنبيه قادمة وآتية لا محالة للمنافسة. راشد بن بطيء بن محمد الحسن المري يتسلل شعاره إلى النداء مع المركز الرابع. المركز الخامس مزنة هجن السهيلية يقدمون لنا أيضا مزنة على المركز الخامس. وهنالك الأسماء القادمة هقوى مع بن مسعود مع أيضا بن لزيوح قادم بشعاره بهذه الانطلاقة. ولكن نعود إلى وجود الأقرب لاختطاف السيارة حتى هذه اللحظات لسيطرتها على البداية لقيادتها لزمام الأمور للسيطرة مع وجود حمد بن سعيد بن صالح الشرقي المري يقدم لنا انطلاقة البداية يقدم لنا القيادة السيطرة وعملية البحث عن اختطاف كلمة
قائمة الناموس إحدى المحاربين القدامى علي بن محمد الشرقي يقدم لنا أيضا، يقدم انطلاقات هذا الشعار، يقدم لنا صولات هذا الشعار، يقدم لنا ذكريات الماضي ومعانقات الناموس مع تقديم وجود تفتتح مجريات الكيلومتر الأخير، مقدمة لنا البداية مع أول المراكز. وجود لابد أن تتواجد معانقة للناموس بانطلاقة البداية، باحثة عن السيارة، باحثة عن التتويج. هذه هي وجود تسير بمسارها الصحيح، لكن المركز الثاني حاملة الرقم 2. تنبيه لك يا الشرقي، تنبيه قادمة راشد بن بطي بن محمد آل حسنة مقدمة شعاره هجن السيلية مع مزنة، كذلك الأسماء الحاضرة. ولكن اصمد يا الشرقي، اصمد يا وجود على البداية، وجود على المقدمة. تويوتا لاند كروزر بيك اب لمن من الأسماء الحاضرة حتى هذه اللحظات مع وجود على البداية، وجود على المقدمة، وجود على المركز الأول. تعود الملكية لعلي بن حمد الشرقي، مقدمة لنا الصدارة. تنبيه قادمة، وجود صامدة، تنبيه قادمة. الله لمن السيارة، لمن الناموس. وجود تنبيه وجود بدأ العد التنازلي، خط النهاية يقف حبا وطربا لقدوم البطلة، ولكن من الأسماء. تنبيه وجود الشرقي تنبيه، لكن الشرقي الله يا تنبيه أو وجود. سلام يا الشرقي، سلام وتحية واحترام لصالح بن حمد الشرقي ولعلي بن حمد الشرقي ولأبنائهم الكرام على هذا الفوز المستحق وعلى اختطاف وجود للمركز الأول وللسيارة. إذا إحدى المحاربين القدامى يحضر بحضور أيضا إنجازاته وصولاته الماضية ليحقق ويختطف سيارة في هذا المهرجان الغالي، مهرجان أمير البلاد المفدى. المركز الثاني كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل تنبيه راشد بن بطي بن محمد الحسن المري. المركز الثالث وصلت وعد لعبد الله بن مبارك بن جويل. المركز الرابع كان الوصول من قبل مزنة الهجة السرية. خامسا كان التواجد من قبل جساسية حمد بن علي بن صالح بن جرحب. إذا وجود توقيت الزمن 9 دقائق 20 ثانية بدون أي جزء من الثانية. تهاني التبريكات نزفها لحمد بن سعيد بن صالح الشرقي المري، والتهاني أيضا لعلي بن حمد الشرقي على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني كان وصل من تنبيه 9 دقائق 20 ثانية 9 أجزاء من الثانية. التهاني التبريكات لراشد بن بطي محمد الحسنة. المركز الثالث كان التواجد من قبل مشاهدينا الكرام شعار بن جويد 9 دقائق 24 5 أجزاء من الثانية. التهاني التبريكات لمالك وعد عبد الله بن مبارك بن حمد بن جويل المري. بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله صباحكم جميعا أعزائي المشاهدين بكل خير. أرحب بكم أجمل ترحيب ونجدد بكم التحية واللقاء من جديد مع استمرار فعالية هذا المهرجان الختامي السنوي الكبير على شرف سيف أمير البلاد المفدى بهذا اليوم الأربعاء 3 من شهر إبريل لعام 2019 للميلاد. تستكمل هذه الفعالية بانطلاقة أشواط الإذاعة. أعلنت بهذه اللحظة انطلاقة شوطنا الثامن بمجموعة الأشواط بالفترة الصباحية، شوط خصص للجعدان الإذاع، شوط أيضا مفتوح للمشتريات والإنتاج. الجائزة تويوتا لاند كروزر بيك اب للفائز بالمركز الأول. أسمان وشعارات قوية تنطلق وتشارك بهذا الشوط، باحثة عن هذه النقطة الثمينة، عن هذه النقطة الغالية من هذا المهرجان الغالي الذي يستقطب هذه الشعارات وهذه الأسماء التي تندفع من أجل الفوز والانتصار لتحقيق نقطة ذهبية من هذا المهرجان. نذهب مباشرة لنتعرف على الأسماء التي انطلقت منذ البداية وتقدمت هذه المجموعة وتصدرت الأسماء. هناك شاهين حمد بن سالم بن محمد بن بخيت المري من يتقدم هذه المجموعة، يتقدم هذه الأسماء المتواجدة في هذا الشوط. بينما المركز الثاني
المركز الثاني. إذا هناك شاهين عن مزارع المركز الأول لحمد بن سالم بن محمد بن بخيت المري، بينما المركز الثاني مبلش حفيظ بن سالم بن ناصر الحفيظ المري يقدم مبلش على المركز الثاني، بينما المركز الثالث الخلاوي راشد بن صقر بن شاهين المريخي يقدم الخلاوي على المركز الثالث، بينما المركز الرابع دور المركز الرابع وصل في هذه اللحظة ناصي محمد بن غانم بن عبد الهادي بن علي الشهواني يقدم ناصي على المستوى الرابع، بينما المركز الخامس الوجود ياتي من شاهين هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري. هكذا هي النتيجة وندانا للخمس المراكز الأولى بأول نداء لها من خلال رحلتنا المقررة لشوطنا الثامن، والمسافة هي 6 كيلومترات، مسافة حاضرة سنشاهد من خلالها المنافسة الجادة التي ستدور ما بين هذه الأقطاب، التي ستدور ما بين هذه الأسماء وهذه الشعارات المختلفة التي تنطلق وتتنافس فيما بينها من أجل الحصول على السيارة وهذه النقطة الذهبية من هذا المهرجان الكبير. وهذا اللي غير بهذه اللحظة مبلج حفيظ بن سالم بن ناصر الحفيظ المري، غير مجريات الأمور، بدأ يستلم زمام الأمور، بدأ يتقدم هذه المجموعة، بدأ يبحث عن السيارة، بينما المركز الثاني الوجود من شاهين حمد بن سالم بن محمد بن بخيت المري يقدم شاهين على المركز الثاني، بينما الخلاوي راشد بن صقر بن شاهين المريخي على المركز الثالث والمركز الرابع. ناصي مع محمد بن غانم بن عبد الهادي بن علي الشهواني على المركز الرابع، والمركز الخامس شاهين هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري. هكذا هي النتيجة للخمس المراكز الأولى من خلال ندانا الثاني بهذا المسار. ما زالت المسيرة تسير حاملة معها هذه الأسماء القوية المرشحة للفوز والانتصار. بدأ انتصاف المسافة، قطعنا 3 كيلومترات الأولى، دخلنا 3 كيلومترات الأخيرة، المسافة المتبقية مسافة كفيلة بظهور الأسماء المتأخرة للحاق بالمجموعة الأولى التي يتقدمها مبلج إلى حد هذه اللحظة لحفيظ بن سالم بن ناصر الحفيظ المري. يتقدم هذه المجموعة يحتفظ بموقع الصدارة، بينما الملاحقة تأتي والمرافقة من شاهين حمد بن سالم بن محمد بن بخيت المري. بدأ ينطلق بهذه اللحظة لاستعادة موقع البداية الذي انطلق به منذ بداية إعلان رحلة الشوط، بينما المركز الثالث الخلاوي في موقع ثالث بالمستوى الثالث، في موقع يسمح له بالمنافسة بالأمتار الأخيرة راشد بن صقر بن شاهين المريخي، بينما الوجود يأتي من ناصي محمد بن غانم بن عبد الهادي بن علي الشهواني. بدأ يقترب من المجموعة الثلاثية الأولى، بدأ يقلص الفارق، اقتربت الأسماء، اقتربت الشعارات. وصل في هذه اللحظة شاهين هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري، ما زال بالمستوى الخامس، يغلق به النداء للدائرة الإعلامية للخمس المراكز الأولى. لنا عودة إلى البداية وشاهد التغيير الذي بدأ بمسار الشوط. أشاهد الخلاوي من غير مجريات الأمور، الخلاوي من بدأ يسيطر السيطرة على مجريات الشوط. راشد بن صقر بن شاهين المريخي يقود ويتابع بهذا المسار باحثا عن السيارة من هذا المهرجان الختامي السنوي الكبير على شرف سيف أمير البلاد المفدى حفظه الله، الداعم والمشجع لرياضة سباقات الهجن هنا على أرضية ميدان الشحانية بدولة قطر الحبيبة. بينما المركز الثاني شوف الأسماء، شوف الشعارات الجميلة التي تنطلق باحثة عن السيارة. هناك أيضا يتواجد مبلش حفيظ بن سالم بن ناصر الحفيظ المري، ويتواجد شاهين حمد بن سالم بن محمد بخيت المري، والوجود من شاهين وناصي محمد بن غانم بن عبد الهادي الشهواني. وصلت الأسماء، شوف الذي وصل في هذه اللحظة زاهي فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل النابت، بدأ يتقدم في هذه اللحظة، ينضم إلى المجموعة الخماسية الأولى التي يسمح لها بالنداء 1500 متر الأخيرة الفاصلة عن النهاية، الفاصلة عن السيارة. القيادة مع الخلاوي راشد بن صقر بن شاهين المريخي ما زال يحتفظ بموقع البداية، لكن المحاولات تأتي من جميع الأطراف
الأطراف لانتزاع موقع البداية، لانتزاع سيارة الشوط، لكن الخلاوي صامد. وهنا شاهين حمد بن سالم بن محمد بن بخيت المري، ووصل شاهين هزاع بن عجلان بن مبارك المظفر الهاجري، بدأ ينضم إلى المجموعة الثلاثية، يتقدم إلى مستوى جميل، إلى المستوى الثالث، بينما ناصي محمد بن غانم بن عبد الهادي الشهواني في المركز الرابع، والمركز الخامس زاهي فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل. هذه النتيجة للخمس الأسماء. اقتربنا من الكيلو الأخير، الكيلو الفاصل عن النهاية، الكيلو المثير، كيلو إصدار الأوامر والتعليمات. بدأنا نقلص من أمتار الكيلو للوصول للسيارة، للوصول للنهاية، للوصول إلى نقطة الشوط. إذا هذا هو شاهين من غير بهذه اللحظة. حمد بن سالم بن محمد بن بخيت المري يغير مع شاهين بهذه اللحظة، لكن الوجود من شاهين هزاع بن عجلان بن مبارك المظفر الهاجري. شوف زاهي، شوف زاهي، شوف انطلاقة زاهي، ما شاء الله يا هذا الاندفاع، ما شاء الله يا هذا الاندفاع. فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل يقدم زاهي بانطلاق جميل، يقدم زاهي باندفاع مميز. أصدر التعليمات المبكرة، لكن حذاري من شاهين الذي لم يستسلم، لم يتنازل من المراكز الثلاث الأولى بالدائرة الثلاثية الأولى. هناك شاهين يتواجد، حمد بن سالم بن محمد بن بخيت المري وصل في هذه اللحظة اسم جديد، وصل وزان ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، وصل المسند يقدم وزان، ولكن زاهي شاهين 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 ينطلق في هذه اللحظة. هزاع بن عجلان، ولكن شاهين أيضا حمد بن سالم بن محمد بن بخيت المري، وزان ناصر بن عبد الله المسند في المركز الثاني. لكن خلاص شاهين حمد بن سالم بن محمد بن بخيت المري الذي حارب منذ البداية على هذا الموقع الجميل ينهي هذا المسار بهذا الفوز وهذا الانتصار، يتوج بالسيارة، يتوج بنقطة ذهبية من هذا المهرجان الكبير. سلام لحمد بن سالم بن محمد بن بخيت المري، وزان ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند في المركز الثاني، زاهي فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل في المركز الثالث. بينما المركز الرابع شاهين هزاع بن عجلان بن مبارك المظفر الهاجري، والمركز الخامس ناصي محمد بن غانم بن عبد الهادي بن علي الشهواني. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى بشوطنا الثامن بهذه الفترة الصباحية. شوط خاص للجعدان، شاهدنا المنافسة التي دارت ما بين هذه الأسماء القوية الخطيرة، واستطاع شاهين وبكل قوة أن يهدي حمد بن سالم بن محمد بن بخيت المري هذا الفوز وهذا الانتصار، وإهداء سيارة هذا الشوط قاطعة مسافة السباق وأن 6 كيلومترات 9 دقائق 19 ثانية بدون أي أجزاء. تهانينا لمالك شاهين على هذا التفوق وهذا الأداء. وزان ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند من جاء ثانية 9 دقائق 20 ثانية جزئين من الثانية. أيضا قدم أداء مميز زاهي في المركز الثالث، فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل النابل 9 دقائق 20 ثانية 8 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الأخوة الفائزين. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله صباحكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانيه في هذا الصباح، وسن الاجداع وشعارات ابناء القبائل. وعلى بركه الله ينطلق الشوط التاسع الخاص للابكار الاجداع من مسافه 6 كيلومترات نسير مع هذه الاسماء المنطلقه ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نسير مع البداية ونبدأ بعد المراكز، ونبدأ مع أول الأسماء وأول الشعارات. هنا شفق بشعار هجن السيلية تنطلق مع أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني المراكز وثاني الانطلاق وصلت هنا طرب بشعار بدر بن رامس بن محمد الجحافي يتقدم مع ثاني المراكز. ثالث الشعارات وصلت القادمة والمنطلقة بلشا مسفر بن مذكر بن مسفر القرشي يقدم لنا بلشا مع ثالث المراكز وثالث الانطلاق. رابعا الشاهينية مبارك بن عبد الله بن مسفر
بن سفران يتقدم مع رابع المراكز ويقدم لنا الشاهينية. خامس الأسماء وصلت الجذابة بشعار فهد بن حسين بن محمد الجرح بالمري مع خامس المراكز. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والمندفعة. ونعود مع البداية مع أول الأسماء وأول الشعارات. شفق تنطلق مع البداية والانطلاق الأول. هجن السيلية تقدم لنا شفق في هذا الانطلاق المميز، وتحضر شفق بشعار هجن السيلية على أول الأسماء وأول الشعارات. مسفر بن مذكر القرشي يقدم لنا هنا بلشة مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. هنا أبناء المملكة يتقدمون مع ثاني المراكز، والقرشي يقدم لنا بلشة. ثالث الأسماء وصلت القادمة طرب بشعار بدر بن رامس بن محمد الجحافي مع ثالث الأسماء. رابع الشعارات شعار بن جرحب يتقدم ويقدم لنا الجذابة فهد بن حسين بن محمد الجرحب المري. وخامس المراكز أرى شعار المبتكر يتقدم مع خامس المراكز، ينطلق هنا مع خامس التحديات ويقدم لنا هنا أيضا بلشة مع خامس المراكز بشعار حمد بن علي بن صالح الجرح بالمري مع خامس المراكز وخامس التحديات. ها هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المندفعة. وهناك أسماء خلف دائرة النداء والإذاعة وشعارات قادمة هناك من أجل الفوز ومن أجل الانتصار، نترقبها في الأمتار القادمة والأمتار الحساسة. ولنا عودة مع البداية مع شفق. تتقدم شفق وتحمل شعار هجن السيلية مع البداية ومع أول الأسماء. شفق تنطلق بشعار هجن السيلية وحمد بن راشد بن راية في عملية التضمير. نصل إلى منتصف المسافة مشاهدينا متابعينا الأعزاء. 3 كيلومترات تنقضي ويتبقى لنا 3 كيلومترات أخيرة وخطيرة. وشفق على البداية هجن السيلية تحضر وتقدم لنا شفق. ثاني الأسماء بلشة مسفر بن مذكر القرشي يقدم لنا بلشة مع ثاني المراكز وثاني الانطلاق. ثالث الأسماء عذاري قادمة راشد بن بخيت بن علي بن مقارح يقدم لنا عذاري. ورابع المراكز وصلت مرارة خادمة مرارة بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. وأول نداء لمرارة بدأت بالتدخل من مركز إلى مركز وقادمة من الصفوف الخلفية. ويحضر الشرس راشد بن بطي الزعبي يتقدم مع مرارة، وغيرت مرارة من مركز إلى مركز واستلمت زمام الأمور بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. ثاني الأسماء بلشة تنطلق وتقدمت بشعار مسفر بن مذكر القرشي. وثالث المراكز شفق بشعار هجن السيلية. ورابع الأسماء وصلت بلشة حمد بن علي بن صالح بن جرح بالمري يتقدم مع رابع المراكز. خامس الأسماء الشبابية بشعار سالم بن جابر بن محسن بن جبران. الله يا الشبابية تنطلق بشعار بن جبران على خامس المراكز وخامس التحديات. ولكن نعود مع البداية. بدأنا بالمنعطف ما قبل الأخير، نعود إلى البداية
البداية إلى أول الأسماء. هناك مرارة على البداية. ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. أهالي الخور ينتظرون السلام في هذا الصباح. وهنا الشرس راشد بن بطي الزعبي يتابع ويراقب. لنا مرارة في عملية التضمير، ولكن شفق هجن السيلية مع ثاني الأسماء. ثالث المراكز وصلت أمواج تنطلق بشعار علي بن مبارك بن حمد الجهويل المري. بدأت وغيرت إلى البداية أمواج علي بن مبارك بن حمد الجهويل المري. ورابع الأسماء وصلت بلشة مسفر بن مذكر القرشي بن جبران قادم مع خامس المراكز مع الشبابية. بدأت الأوامر مع الشبابية، بدأت تنطلق مع رابع المراكز. الله الله، أمواج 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 على المقدمة. والكيلو متر الأخير، الكيلو الخطير، كيلو ما بعد كيلو، وأمواج على البداية. علي بن مبارك بن حمد الجهويل المري مع أول الأسماء. ثاني المراكز شفق هجن السيلية. وثالث المراكز مرارة ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. رابع الأسماء وصلت هنا الشبابية بشعار سالم بجاب محسن الجربوع المري. ينطلق مع رابع المراكز، ولكن أمواج على البداية، على البداية أمواج بشعار علي بن مبارك بن حمد الجهويل المري. مرارة المسند قادمة مع ثاني الأسماء ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. تويوتا لاند كروزر بيك اب عند خط النهاية. أمواج على البداية. مرارة تحاول اللحظات الأخيرة. الله الله الله، أمواج مع البداية، مع الفوز والانتصار. أمواج تتقدم. مرارة تحاول اللحظات الأخيرة. الله الله، الفوز لمن؟ المسند بن جهويل، ولكن بن جهويل يتقدم وينطلق مع أمواج. تهانينا والناموس لمالك أمواج علي بن مبارك بن حمد الجهويل المري على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثاني المراكز وصلت هنا مرارة بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. وثالث المراكز شفق بشعار هجن السيلية. ورابع المراكز الشبابية بشعار سالم بجابر بن محسن الجربوع المري. وخامس المراكز الذيبة بشعار محمد بن حمد بن كليفيخ بن خالد الهاجري. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، هكذا هي النتيجة للخمس المراكز المتقدمة. تهانينا والناموس لمالك أمواج علي بن مبارك بن حمد الجهويل المري. 9 دقائق 13 ثانية جزء واحد من الثانية. تهانينا والناموس لعلي بن مبارك بن حمد الجهويل المري. ثاني الأسماء وصلت هنا مرارة. توقيت زمني 9 دقائق 14 ثانية وجزئين من الثانية. تهانين والناموس ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. وثالث المراكز شفق هجن السيلية. 9 دقائق 15 ثانية بدون أجزاء من الثانية. تهانين والناموس للجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام، انطلق شوطنا العاشر والشوط العاشر المخصص للجداع القعدان، والمسافة هي 6 كيلومترات. نتابع وإياكم هذا الشوط وانطلاقته واندفاعة هذا السن، سن الجداع، سن الامتاع. هنا في هذه اللحظات نتابع هذه القعدان المشاركة في هذا الشوط. هنا نتابع المراكز الأولى المنطلقة هنا في مقدمة هذا الشوط مع الصدارة ومع المركز الأول. نتابع اللي هو أيضا مولع لمحمود بن محمد بن سالم الوهيبي على المركز الأول. هنا البروفيسور متواجد في مقدمة هذا الشوط، منطلق ومندفع برفقة مولع اللي على المركز الأول وعلى مقدمة هذا الشوط. بينما أيضا نرى هنا 3 مراكز كلها في موقع واحد على أيضا مقدمة الشوط في هذه اللحظات.
وتنافس شيق هنا في هذه اللحظات مع بداية هذا الشوط وانطلاقته هنا مع هذا الدفع التلقائي. نتابع المركز الأول اللي بدأ يتسلل بدوره في هذه اللحظات، سياف لمحمد بن خالد بن عبد الله العطية هنا في هذه اللحظات متواجد ومنطلق برفقة سياف اللي على المركز الأول وعلى المقدمة. بينما المركز الثاني نتابع المركز الثاني مدلل لمحمد بن حسين بن محمد الجرحب المري من الجانب الأيمن، نتابعه في هذه اللحظات مدلل متواجد. بينما المركز الثالث مولع لمحمود بن محمد بن سالم الوهيبي على المركز الثالث في هذه اللحظات منطلق ومندفع مع ثالث المراكز. المركز الرابع يصل في هذه اللحظات. نتابع هنا مدعث لمسعود بن عبد الهادي بن مسعود بن قطامي المري مع المركز الرابع وبقيادة ايضا سعيد بن سالم بن قطامي، وايضا الصارم عبد الهادي ايضا ما يقف خلف هذا الشعار. بينما ايضا نرى هناك من الجانب الايمن والقدوم ايضا من يتسلل بدوره اللي هو الفايز لحمد بن عبد الله ايضا او الوسمي على المركز ايضا الرابع في هذه اللحظات. ينطلق ويندفع هنا لعبد العزيز بن كردي بن طالب المنخس على المركز الرابع في هذه اللحظات، والمركز الخامس مدعث ايضا لبن قطامي على خامس المراكز. هذه النتيجه للخمس المراكز الاولى ايضا ذعناها على مسامعكم. نتابع واياكم هذا الشوط وانطلاقه هذا الشوط، نتابع اسماء المشاركه وهذه اللحظات. نعود الى المقدمه والى سياف على المركز الاول برفقه المشاغب برفقه محمد بن خالد بن عبد الله العطيه. يا سلام بهذا الانطلاق والاندفاع مع سياف اللي منطلق في المقدمه، منطلق مع الصداره مع المركز الاول. بدا ايضا بهذا الاداء والتميز والاندفاع والانطلاق على المقدمه. المركز الثاني، نعود الى المركز الثاني ونتابع مدلل شعار بن حسين محمد بن حسين بن محمد الجرحب على المركز الثاني في هذه اللحظات، منطلق مع المركز الثاني ومندفع. بينما شعار ابناء السلطنه سلطنه عمان الشقيقه ايضا بقياده البروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي متواجد مع المركز الثالث في هذه اللحظات، منطلق بشعار مولع اللي على المركز الثالث. المركز الرابع واول ندى في هذه اللحظات ندانا الثاني مع الواعي لحمد بن زويد بن برغش الجحافي قادم ايضا من السلطنه هنا في هذه اللحظات، منطلق ومندفع مع المركز الرابع في هذا الانطلاق. نتابع هنا ومنطلق مع المركز الرابع. المركز الخامس نتابع المركز الخامس والقدوم في هذه اللحظات من سنيار لهجن التحدي متواجد هذه اللحظات مع المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، الخمس المراكز الأولى. ونعود إلى مقدمة الشوط وإلى سياف هنا في هذه اللحظات، والتويوتا لاند كروزر البيك اب بالنهاية أيضا بقرب من المنصة الرئيسية. الله يا سياف منطلق ومندفع برفقة أيضا محمد بن خالد بن عبد الله العطية ايضا متواجد في هذه اللحظات مع سياف اللي على المركز الاول هنا في هذه اللحظات، مندفع ايضا كل الاندفاع في مقدمه الشوط، منفرد بكادر لوحده بسياره الكاميرا، مندفع منطلق بجماهيره ايضا في المقدمه سياف. وهذه السلاله سلاله ايضا سياف متواجد في مقدمه الشوط، منطلق واندفع في هذه اللحظات. نتابع بالمركز الاول وفي المقدمه دائما وابدا، هذا ايضا الشعار. نتابع مع المركز الاول، بينما ابناء السلطنه على المركز الثاني في هذه اللحظات. نتابع هنا القدوم من الواعي لحمد بن زويد بن برغش الجحافي على المركز الثاني في هذه اللحظات. المركز الثالث نتابع المركز الثالث مدلل محمد بن حسين بن محمد الجرحب. المركز الرابع الوصول هناك مع رابع المراكز مولع محمود بن محمد بن سالم الوهيبي. المركز الخامس بدا هنا بالتسلل والقدوم في هذه اللحظات، اللي واصل
هناك ايضا الوصول في هذه اللحظات والقدوم من شاهين سعيد بن تخيل بن سالم بن ربيع الجربوعي على المركز الخامس في هذه اللحظات، واول نداء في هذا الانطلاق والاندفاع. ولكن نعود الى المقدمه، نعود الى سياف يا سياف مع المركز الاول بفارق ما بين وما بين بقيه المراكز ما يقارب ال50 الى ال100 متر. ما شاء الله على هذا الاندفاع مع ال1500 متر، بوابه الكيلو والنصف الكيلو الاخير. منطلق سياف وعينه على سويك الكلوزر ايضا بالانتظار. نتابع في هذه اللحظات، منطلق مع المقدمه، مندفع مع الصداره، هنا مع سياف اللي بالمركز الاول. الله يا سياف يا سياف يا سياف، ما هذا ما شاء الله تبارك الله على هذا المستوى، هذا المستوى الطيب وهذا الاداء المتميز. بينما مولع المركز الثاني، مولع المركز الثاني مع مالكه محمود بن محمد بن سالم الوهيبي. المركز الثالث هنا الواعي لحمد بن زويد بن برغش الجحافي. المركز الرابع الوصول هناك ايضا من شعار بن جرحب قادم في هذه اللحظات مع مدلل محمد بن حسين بن محمد الجرحب. ايضا هنا وصول من شاهين سعيد بن تخيل بن سالم بن ربيع الجربوعي على المركز الخامس. هنا اسم قادم جديد مع مبلش سالم بن جابر بن جبران ايضا واصل في هذه اللحظات. ولكن نعود الى المقدمه والى سياف سياف سياف. الله يا سياف، الله يا سياف، حي سياف، حي سياف على هذا المستوى، على هذا الاداء، على هذا الانطلاق، على هذا الابتعاد الكلي، ابتعاد كلي بسياف. وايضا هنا نتابع يبتعد كل الابتعاد بسياره الكاميرا. منطلق هنا في هذه اللحظات. الله عليك يا ابو خالد على هذا الاداء هنا في هذا الانطلاق. هنا نتابع سياف سياف يا سياف مع المركز الاول. حي سياف، حيوه على هذا المستوى وهذا الاداء والتميز والانطلاق والاندفاع. الله سلام سلام عليكم يا العطيه على هذا الاداء وهذا المستوى، على هذا الاداء وتميز سياف. سلام لمحمد بن خالد العطيه على هذا الفوز، سلام وتحيه واحترام على هذا الشعار بدون اي تعليمات تذكر على سياف اللي ادى الاداء الممتاز. وعينه على التوقيت، عينه على التوقيت هنا بانطلاقه سياف اللي بالمركز الاول مع محمد بن خالد بن عبد الله العطيه. يا سلام سلام ايضا على هذا الاداء والتميز. هنا نتابعه وهو يصل بكل سلام وامان الى خط النهايه معلن الفوز والناموس. تهانينا ايضا لمحمد بن خالد بن عبد الله العطيه على هذا الفوز هو السياف وانتزاعه لسياره هذا الشوط. بينما المركز الثاني يصل مبلش لسالم بن جابر بن جبران على المركز الثاني. المركز الثالث وصلنا هنا ضاري لعبد الله بن هزاع بن محمد بن نايفه. المركز الرابع شاهين لسعيد بن تخيل بن سالم الجربوع. المركز الخامس وصل سنيار لهجن التحدي. هذه المنافسة وشاهدنا أيضا هذا المستوى، مستوى سياف اللي عصاه في ابطانه وانطلاقته القوية والاندفاع في هذا الشوط. التوقيت الزمني 9 دقائق 4 ثواني و8 أجزاء من الثانية. تهانينا لمحمد بن خالد بن عبد الله العطية على هذا الفوز والناموس مع فوز سياف وانتزاعه لسيارة هذا الشوط. بينما وصل على المركز الثاني مبلش، توقيته الزمني ساعة وصول مبلش إلى خط النهاية معلن الفوز والناموس أيضا في ثاني المراكز 9 دقائق 11 ثانية 9 أجزاء من الثانية. تهانينا لسالم بن جابر بن جبران. بينما وصل على المركز الثالث من وصلنا هناك في هذه اللحظات اللي هو ضاري، توقيته 9 دقائق 14 ثانية 4 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لعبد الله بن هزاع بن محمد بن نايفة الهادي. نتابع وإياكم انطلاقة شوطنا 11. نتابع هنا في هذه اللحظات الانطلاق والاندفاع في هذا الشوط. وهنا نتابع شوطنا 11 مخصص للبكار الجذاع، والمسافة هي 6 كيلومترات. وجائزة هذا الشوط لاند كلوزر بكبل الفائز بالمركز الأول. نتابع وإياكم هذه الانطلاقة والاندفاع في هذا الشوط. هنا نتابع هذه اللحظات
المركز الأول في هذه اللحظات جمايل لمحمد بن مذكر بن مسفر القرشي، ضيفنا أيضا ضيفنا عزيز من المملكة العربية السعودية. هناك أيضا من ميدان الطائف نتابع في هذه اللحظات وهذه الانطلاقات نتابع هنا بهذا الاندفاع وهذا الانطلاق. بينما المركز الثاني من يصلنا هناك أيضا مالك سيادة، صالح بن مسلم بن طالب بن عقيل هنا متواجد في هذه اللحظات مع المركز الثاني، منطلق ومندفع مع سيادة اللي على المركز الثاني، وبرفقة أيضا فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل منطلق هنا في هذه اللحظات وهذا الانطلاق والاندفاع. بينما المركز الثالث ومن تصلنا على ثالث المراكز في هذه اللحظات في هذا الانطلاق والاندفاع مع المركز الثالث، ومن تصلنا على المركز الثالث في هذه اللحظات نتابع هنا اللي الطويلة لمحمد بن راشد بن ناصر العرق المري مع المركز الثالث في هذه اللحظات. المركز الرابع نتابع اللي هي صدى لحمد بن محمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري. وشكرا يا مخرجنا العزيز على هذه أيضا التغطية الكاملة. هنا نتابع بينما المركز الخامس هنا في هذه اللحظات النصيبة لأحمد بن عبد اللطيف بن محمد المسند المهندي على المركز الخامس في هذه اللحظات بهذا الانطلاق مع المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، ونعود إلى المقدمة ونعود إلى الصدارة إلى جمايل يا جمايل مع المركز الأول في هذه اللحظات منطلقة ومندفعة في هذا الأداء والمستوى مع محمد بن مذكر بن مسفر القرشي مع المركز الأول منطلقة جمايل على المركز الأول وعلى الصدارة. نتابع جمايل اللي في المقدمة، بينما النقلة على المركز الثاني الطويلة لمحمد بن راشد بن ناصر العرق المري على المركز الثاني في هذه اللحظات. بينما المركز الثالث من تصلنا سيادة لصالح بن مسلم بن طالب بن عقيل على المركز الثالث في هذه اللحظات وهذا الأداء مع المركز الثالث. هنا وركز يا أبو فيصل هنا في هذه اللحظات بانطلاقة أيضا سيادة اللي على المركز الثالث. المركز الرابع وانطلاقة هناك في هذه اللحظات من تصلنا صدى لحمد بن محمد بن ترحيب بن نايفة هنا في هذه اللحظات بشعار بن نايفة متواجدة هنا. وركز يا فيصل أيضا بهذه الانطلاقة واندفاعته اللي على المركز الرابع مع صدى. بينما المركز الخامس وانطلاقة نصيبة على المركز الخامس منطلقة في هذه اللحظات مع انتصاف المسافة في هذا الأداء هنا مع خامس المراكز نصيبة اللي مالكها أحمد بن عبد اللطيف بن محمد المسند المهندي على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى ونعود إلى المقدمة وإلى جمايل مع شوطنا الحادي عشر. نتابع هذه الأسماء المنطلقة، الأسماء أيضا في هذه اللحظات المندفعة في هذا الشوط مع انتصاف المسافة هنا مع جمايل اللي على المركز الأول ومع مالكها محمد بن مذكر بن مسفر القرشي مع المركز الأول مع المقدمة مع الصدارة مع الاندفاع مع السيطرة التامة والانطلاقة هنا في هذه اللحظات. وركز يا أبو مذكر، ركز على هذا الأداء والأداء المتميز يا ماجد. هناك من يقف خلف هذا الشعار. بينما المركز الثاني هنا الانطلاقة مع الطويلة لمحمد بن راشد بن ناصر العرق المري. بينما أرى من الجانب الأيمن والقدوم من صدى لحمد بن محمد بن ترحيب بن نايفة أيضا قادمة مع المركز الثالث أيضا في هذه اللحظات من الجانب الأيمن بانطلاقتها واندفاعتها مع المركز الثالث. المركز الرابع ما زالت هنا أيضا والتواجد مع سيادة اللي على المركز الرابع لصالح بن مسلم بن طالب بن عقيل متواجدة ومنطلقة هنا في هذه اللحظات. وهذا الانطلاق مع المركز الرابع والمركز الخامس. شوفوا اللي وصلت ايضا لهيب لسعيد بن بطي الزعبي قادم هنا. المغامر قادم، هذا الشعار اللي نار على علم بانطلاقاته باندفاعاته. هنا نتابع في هذه اللحظات من تميز ايضا هنا في هذا الموسم بكثرة الانجازات. نتابع مع المركز الخامس وانطلاقته ايضا مع لهيب لسعيد بن بطي الزعبي مع المركز
الخامس في هذه اللحظات مع الانطلاقة، ولكن بنعود إلى المقدمة وإلى راعي جمايل. جمايل يا سلام يا جمايل، وانطلاقة جمايل اللي في المقدمة منذ الانطلاقة وهي متمسكة بالصدارة لمحمد بن مذكر بن مسفر القرشي هنا في مقدمة هذا الشوط، بينما صدى قادمة، صدى بن نايفة قادمة في هذه اللحظات بانطلاقتها باندفاعة صدى لحمد بن محمد بن ترحيب بن نايفة هنا مع المركز الثاني، وعينها على المقدمة، عينها على المقدمة هنا في هذه اللحظات وبقيادة أحد عمالقة التضمير فيصل بن عبد الهادي بن نايفة من يرافقها ويتابعها في هذه اللحظات جنبا إلى جنب. بينما المركز الثالث والقدوم من الطويلة لمحمد بن راشد بن ناصر العرق على المركز الثالث. المركز الرابع الوصول من لهيب قادمة في هذه اللحظات، منطلقة لهيب مع المركز الرابع. نتابع هنا سعيد بن بطي الزعبي من يرافق لهيب اللي على المركز الرابع وغيرت على المركز الثالث. بينما المركز الخامس نتابع في هذه اللحظات سيادة لصالح بن مسلم بن طالب بن عقيل، ولكن الله يا صدى، الله يا صدى يا صدى يا صدى، يا سلام يا سلام هنا في هذه اللحظات بانطلاقتها باندفاعتها. نتابع هنا في هذه الاندفاع والانطلاقة مع صدى اللي على المركز الأول. نتابع في هذه اللحظات، نتابع هنا صدى اللي على المقدمة وعلى المركز الأول في هذه اللحظات. بينما المركز الثاني لهيب قادمة يا بن نايفة. لهيب هنا في هذه اللحظات مع سعيد بن بطي الزعبي على المركز الثاني. الطويلة قادمة مع المركز الثالث في هذه اللحظات. هنا أيضا مع مالكها محمد بن راشد بن ناصر العرق المري، ولكن الله يا صدى يا صدى يا صدى. لهيب مع 700 متر الأخيرة، 700 متر على النهاية، 700 متر على النهاية بانطلاقتها. صدى على المقدمة، ولكن لهيب قادمة على المركز الثاني في هذه اللحظات. ومع هذا الانطلاق الله يا 500 متر الأخيرة، 500 متر الخطيرة. صدى ولهيب صدى ولهيب وصدى، والأمتار المجنونة، الأمتار الخطيرة، السيارة بالانتظار، ولكن الله يا صدى لهيب صدى لهيب الله يا الزعبي ذكرتك بانجازاتك، وانت المغامر، وانت ايضا من تلا الناموس دائما. سلام يا ابو بطي، سلام ايضا لراشد بن بطي وسعيد بن بطي على هذه الانجازات المتتاليه. سلام يا المغامر على هذا الفوز، فوز لهيب لسعيد بن بطي الزعبي. تهانينا. والناموس المركز الثاني من وصلت صدى لحمد محمد بن ترحيب بن نايفة. المركز الثالث وصلت هنا في هذه اللحظات جمايل لمحمد بن مذكر بن مسفر القرشي. المركز الرابع الطويلة لمحمد بن راشد بن ناصر العرق. المركز الخامس أبها لحمد بن سعيد الدهن المري. هذه النتيجة أيضا تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الأداء والتميز مع لهيب اللي انتزعت سيارة هذا الشوط وانطلقت واندفعت. نتابع وإياكم هذا الانطلاق والاندفاع في هذه اللحظات. التوقيت الزمني توقيت لهيب 9 دقائق 10 ثواني 3 أجزاء من الثانية. تهانينا لسعيد بن بطي الزعبي الانتزاع لسيارة هذا الشوط، بينما وصلت على المركز الثاني هنا صدى توقيتها الزمني 9 دقائق 10 ثواني 9 أجزاء من الثانية. تهانينا لحمد محمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري. المركز الثالث من وصلت أيضا هنا اللي هي جميلة توقيتها الزمني 9 دقائق 14 ثانية جزء واحد من الثانية. تهانينا لمحمد بن مذكر بن مسفر القرشي. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، متابعين رياضة الآباء والأجداد، من هنا من أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية الذي يحتضن هذه الأسماء المتواجدة والقادمة من جميع دول مجلس التعاون الخليجي للمشاركة في هذا المهرجان الغالي، مهرجان سيف أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه من كل شر ومكروه يا رب العالمين.
تنطلق هذه الشعارات باحثة عن التويوتا لاند كروزر بيك اب هنالك عند نهاية المطاف ونهاية هذا التحدي الكبير. مع انطلاقة هذه الأسماء نرى على المركز الأول مباشرة مع مقدمة الشوط نتعرف على المركز الأول، فهنالك شاهين على مقدمة الشوط لعلي بن راشد بن عبيد المريزيق المري المتواجد والمنطلق انطلاقا ممتاز على مقدمة الشوط. نقلتنا مشاهدين الكرام إلى ثاني الأسماء، من يتواجد ومن ينطلق بتحدياته ووجوده هنالك على ثاني المراكز. الطيب متواجد الهجن التحدي المتواجدة بشعارها والمنطلقة في هذا اللحظات. التحدي والإثارة قادمة بكل قوة مع هذه الشعارات المتواجدة والمنطلقة. مشاهدين الكرام نقلتنا مع ثالث المراكز، نرى ونتابع من يتواجدون ومن ينطلقون في هذا التحدي الكبير في هذه الإثارة الحاضرة. هنالك لطام لحمد بن سعيد بن راشد بن سعيد بن الأسود المتواجد والمنطلق في هذه اللحظات. نرى على مقدمة الشوط من يتجاوز في هذه اللحظات على مقدمة هذا التحدي الكبير. لا زال شعار المريزيق متواجد على المركز الأول مع شاهين لعلي بن راشد بن عبيد المريزيق المري، وثاني المراكز يتواجد هنالك لطام لحمد بن سعيد بن راشد بن سعيد بن الأسود متواجد على ثاني المراكز. أما ثالث المراكز وهنالك هجن التحدي قادمة بكل قوة مع الطيب المتواجد في هذه اللحظات مع تحدياته وانطلاقاته. نقلتنا مشاهدينا الكرام إلى رابع الأسماء ومن الواصل. هنالك شاهين لسعد بن محمد بن سالم بن جهويل المتواجد والمنطلق على رابع المراكز. يما خامسا فيصل في هذه اللحظات الخليجي لجار الله بن بريك بن صميخ بن بريك آل صميخ المتواجد والمنطلق على خامس المراكز. هاي الخمسة المراكز الأولى دعناها على مسامعكم بالوفاء والتمام. هذه الشعارات المتواجدة والمنطلقة الباحثة عن التويوتا لاند كروزر بيك اب هنالك عند نهاية هذا الشوط، نهاية هذا التحدي الكبير والانطلاق المثير لهذه الشعارات وانطلاقاتهم. نرى على المركز الأول لا زال على مقدمة الشوط هنالك شعار المريزيق المتواجد على المركز الأول مع شاهين لعلي بن راشد بن عبيد المريزيق المري الذي لا زال ينطلق على المركز الأول بتحديات شعاره وفرض وجوده على المركز الأول باحثا عن السيارة، باحثا عن الزعفران، كلمة الناموس الغالية. كذلك هي أهم مطلب لجميع المتنافسين والمنطلقين في هذا التحدي الكبير في رياضة الآباء والأجداد. نقلتنا مشاهدينا الكرام مع أول المطاردين للمقدمة هنالك على ثاني المراكز لطام يا لطام هنالك بتحدياته. هل يلطم السيارة في هذا التحدي في هذه المنافسة الكبيرة مع حمد بن سعيد بن راشد بن سعيد بن الأسود المتواجد والمنطلق آماله هنالك مع لطام المتواجد والمنطلق على ثاني المراكز لانتزاع السيارة التويوتا هنالك عند نهاية هذا التحدي. مشاهدينا الكرام نرى على ثالث المراكز القدوم مع شاهين الآخر القادم بكل قوة مع سعد بن محمد بن سالم بن جهويل المري المنطلق والمتواجد، وهنالك التدخل في هذه اللحظات الخليجي قادم لجار الله بن بريك بن صميخ بن بريك المتواجد والمنطلق على رابع المراكز. أما خامسا فأول إذاعة لشاهين لعبد الهادي بن حميدي بن سالم الفهيدي المري المتواجد والمنطلق مع تحدياته، وكذلك أول إذاعة لمن يصلنا في هذه اللحظات ويتواجد وينطلق الفايز لحمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية المتواجد مع الفايز. وهذه السلالة العريقة التي دائما ما تفرض وجودها في التحديات والمنافسة.
نعود مشاهدينا الكرام، نعود مع شعار المريزيق المتواجد على المركز الأول هنالك على مقدمة الشوط بتحدياته وانطلاقاته مع شاهين على المركز الأول، لا زال على مقدمة الشوط بتحدياته وانطلاقة علي بن راشد بن عبيد المريزيق المري على المركز الأول. وثانيا من يقتفي أثر شاهين هنالك الأطام على ثاني المراكز بمقربة من المقدمة ومن شاهين، لا زال على ثاني المراكز إلى الطاب لحمد بن سعيد بن راشد بن سعيد بن الأسود، يرتقب الفرصة السانحة لكذلك ينتقل من مركزه إلى المركز الأول باحثا عن السيارة. ولكن هنالك على ثالث المراكز الانطلاق مع تحديات ووجود الفائز القادم بكل قوة مع هذه السلالة العريقة. نعم، أثبتت وجودها في جميع ميادين دول مجلس التعاون الخليجي. يتواجد الفائز في هذه اللحظات على ثالث المراكز مع حمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية وبن قطامي قادم بكل قوة بشعاره وانطلاقته بتحدياته مع تحديات مبلش لمدغم بن معيض بن مدغم بن زايد الأحبابي القادم بكل قوة مع هذا الشعار الذي يتميز دائما. يتواجد وينطلق على ثالث المراكز باحثا عن السيارة. نقلتنا إلى رابع المراكز، يتأخر قليلا الفائز هنالك مع شعار الدعية بتحدياته وانطلاقة حمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية. وهنالك الوصول والانطلاق مع شاهين لعبد الهادي بن حميدي بن سالم الحميدي المتواجد الفيدي متواجد هنالك مع تحديات شعاره. ولكن بن قطامي ينتقل في هذه اللحظات من واقع شعاره الكيلو الأخير، الكيلو الخطير، كيلو ما يفصل عن السيارة عن السيارة عن السيارة. الله الله الله، مطلب الجميع هنالك الانطلاق، هنالك التحدي. مبلش يا مبلش، لا والله بلشهم مبلش على المركز الأول مع مدغم بن معيض بن مدغم بن زايد الأحبابي يتواجد على المركز الأول. أول الملاحقين هنالك شاهين القادم لعبد الهادي بن حميدي بن سالم آل فهيدة المتواجدين هنالك على ثاني المراكز. ثالث الأسماء، أول إذاعة لهجاج، وصل هجاج في هذه اللحظات خليفة بن حمد بن خليفة العطية القادم بكل قوة مع تحديات شعاره. 500 متر أخيرة، 500 متر نهائية ما تفصل عن التويوتا بيك اب. الله، هنالك مبلش، هجاج قادم هجاج في هذه اللحظات يشق الصفوف هنالك إلى المركز الأول مع تحدياته. هجاج يا هجاج على المركز الأول. خليفة بن حمد بن خليفة العطية، الله الله الله، ينتزع المركز الأول في هذه اللحظات على مقدمة الشوط، على مقدمة التحديات. سلام وتحية واحترام، سلام لهجاج، سلام لخليفة بن حمد بن خليفة العطية مع هذا الصباح وهذا الناموس الصباحي. أسعد الله صباحك يا أبو حمد على هذا الانتصار وهذا الفوز مع هجاج المنتزع للمركز الأول. تهانينا وألف مبروك على حصول هجاج على المركز الأول لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. ثاني المراكز كان الوصول مع ملبي لنوار بن دخيل يلا العتيبي. أما ثالث المراكز كان الوصول مع مبلش لمدغم بن معيض بن مدغم بن زايد الأحبابي. أما رابع المراكز فكان الوصول مع الفايز لحمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية. أما خامس المراكز كان الوصول مع شاهين لعبد الهادي بن حميدي بن سالم الفهيدة المري. تهانينا والف مبروك مشاهدينا الكرام. التوقيت الزمني مشاهدينا الكرام 9 دقائق 12 ثانية و5 أجزاء من الثانية. تهانينا والف مبروك لمالك هجاج خليفة بن حمد بن خليفة العطية. أما ثاني المراكز فكان الوصول في 9 دقائق 14 ثانية 7 أجزاء من الثانية. وتهانينا والف مبروك لمالك ملبي لنوار بن دخيل الله العتيبي. أما ثالث المراكز فكان الوصول في 9 دقائق 15 ثانية و9 أجزاء من الثانية. تهانينا والف مبروك لمالك مبلش مدغم بن معيض بن مدغم بن زايد الأحبابي. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام،
متابعينا في كل مكان، أهلا بكم من جديد مع انطلاقة أخرى من انطلاقاتنا في هذا الصباح لنتابع مع حضراتكم تحديات مع سن الإذاعة في انطلاقة مهرجان سيف أمير البلاد المفدى في صباح هذا اليوم. نتابع اندفاعات السن الإذاعة مع الستة كيلومترات لنتابع منافسة أخرى من منافسات هذه الفترة الصباحية. شوطنا الثالث عشر يسير بحفظ من الله سبحانه وتعالى ورعاية الجائزة تويوتا لاند كروزر بيك اب مقدمة لصاحب المركز الأول. تمنياتنا بالتوفيق لكافة الأسماء المشاركة في هذا الشوط. نبدأ مع المقدمة والصدارة لنتابع أول الأسماء المندفعة في مسار وتحديات شوطنا الثالث عشر. هذه بحور في مقدمة الشوط المملوكة لمحمد بن راشد بن عبيد المريزيق المري من يقدم لنا بحور في مقدمة الشوط. النقلة مع المركز الثاني وصلت غنايم تبغي الغنايم في مسار التحدي. سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي من يقدم غنايم على المركز الثاني. نقلتنا إلى ثالث المراكز لنتابع التقدم في هذه اللحظات على مستوى المركز الثالث. وصلت الجردة في هذه اللحظات المملوكة لمبخوت بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل يقدم لنا شعاره على مستوى المركز الثالث بتحديات الجردة. بينما في رابع المركز الرابع وصلت الشاهينية تقدمت على مستوى المركز الرابع لعلي بن محمد بن علي بن جرحب من ينطلق على مستوى المركز الرابع بتقدم الشاهينية. بينما في خامس المراكز نتابع الوصول في هذه اللحظات. هجن التحدي بدأت تتقدم مع الصاعقة في هذه اللحظة. من هجن التحدي منطلقة بالمركز الخامس لنختم الندى بانطلاقة الصاعقة على المركز الخامس. هذه نتيجتنا للخمس المراكز، ولكن هناك اسماء وشعارات قادمة خلف دائرة الندى نتابعها من خلال هذه الاندفاع ومن خلال هذا الشوط مع هذه اللقطة الجميلة على الكادر السفلي لنتابع مسار التحديات على ميدان التحدي. شكرا للمخرجين المتابعين علي بوشارب ومحمد بن خزين الذين يتابعون مسار التحدي على أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة ضمن انطلاقة أغلى المهرجانات مهرجان سيف أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه. عودة إلى المقدمة والصدارة لنتابع منافسات القمة على المركز الأول وخط البداية. شوف هذا المنظر الجميل، ثلاثية والأروع هنا على مقدمة الشوط نتابعها من خلال هذه الانطلاقة أيضا مع اندفاعات هذه الشعارات المزينة لأرضية الميدان. ولكن هناك غنايم مع المدهوشي في مقدمة الشوط. سالم بن عامر بن راشد المدهوشي من يقدم تحدياته مع غنايم في مقدمة الشوط. بينما على المركز الثاني بحور في بحر الأصايل منطلقة في هذا المسار الجميل. محمد بن راشد بن عبيد المريزيق المري من يقدم لنا بحور على المركز الثاني. ولكن الشنجل هنا يراقب الموقف بتحديات الجردة على المركز الثالث مع اندفاعة شعار مبخوت بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل من ينطلق على المركز الثالث. بينما النقلة مع المركز الرابع شعار بن جرحب بدأ يقترب هنا مع الشاهينية على المركز الرابع. علي بن محمد بن علي بن محمد بن جرحب من يقدم لنا تحدياته على المركز الرابع. هجن التحدي واصلة مع الصاعقة في المركز الخامس في هذا الأداء الممتاز منطلقة بتحديات واندفاعة هذا الشعار المنطلق في هذا المسار الجميل. هذا نداءنا الثاني على هذه الانطلاقة. ولكن تحديات الستة كيلومترات حاضرة مع سن الإذاعة سن الإمتاع والإبداع ما شاء الله على هذا المسار الجميل خلف دائرة الندى. شوف هذه الشعارات القادمة والأسماء أيضا مع هذا المنظر المميز على ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة ميدان التحدي. يا شوط ياهي منافسة حاضرة من كل الشعارات المشاركة هنا في هذا الكرنفال السنوي المميز ما شاء الله على اندفاعة هذا الشوط. شوطنا الثالث عشر الذي يحمل لنا جديد المنافسة حتى خط النهاية والشعارات حاضرة بكل ما لديها من قوة لتسجيل
بصمة ذهبية صباحية على ميدان التحدي. عودة إلى مقدمة الشوط لنتابع المنافسة التي بدأت من خلال هذه الانطلاقة. مع هذه اللحظات شعار الشنجل بدأ يغير الأمور لصالحه. الجردة غيرت مسار الشوط في هذا الاندفاع الجميل. نتابعها مشاهدينا الكرام. مبخوت بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل بدأ يقدم الجردة في مقدمة الشوط مع لوحة ال2 كيلومترات الأخيرة، بينما المركز الثاني غنايم يا المدهوشي، غنايم مشاهدينا الأعزاء. نتابعها في هذا الأداء. إذا غنايم مشاهدينا على المركز الثاني لسالم بن عامر بن راشد المدهوشي، من يقدم لنا هذا الشعار على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز اسم جديد بدأ ينضم في هذه اللحظات. وصلت فهدة مشاهدينا الكرام لحمد بن ثلاب بن حمد الشهواني، قادم مع فهدة على المركز الثالث. وفي رابع المراكز وتابع الشاهينية قادمة علي بن محمد بن علي بن جرحب من ينطلق على المركز الرابع. هجن التحدي وصلتكم في هذه اللحظات مع الصاعقة قادمة على المركز الخامس، واسماء قادمه. ياهو شوط ياهي منافسه. شعار المنخس قادم، وشعار اخر بدا ينضم هناك ايضا بتحديات ومسار هذا الشوط، وشعار الانيق وغيرها من الشعارات الواصله في هذا الاداء الكبير وفي هذا المسار المميز. لكن عودتنا مع الاندفاع الجميل على مقدمه الشوط. نقترب من لوحه الاعلان ما قبل الاخير. 1200 يا مضمرين يا متابعين. فهدة غيرت مع الشهواني، انتزعت المركز الاول في هذه اللحظات. حمد بن ثلاب بن حمد الشهواني يقدم لنا فهدة على المركز الاول وعلى صدارة هذا الشوط، بينما الجردة على المركز الثاني. مبخوت بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. وصلت عسيرة في هذه اللحظات لراشد بن علي بن محمد المري. وفي المركز الرابع تقدمت امواج لناصر بن عبد الله بن احمد المسند، ولكن تابع ارصد الواصل في هذه اللحظات. شوف التقدم والاندفاع. وصلتنا امجاد لمحمد بن حسين بن علي الجربوعي المري. هذه نتيجتنا، لكن نحن نسير في اجواء الكيلومتر الاخير، الكيلومتر المثير. عسيرة غيرت مشاهدينا الاعزاء، غيرت مع الاندفاع الجميل، مع الشكل المميز، مع الانطلاق والسرعه. هنا في اجواء السرعه، في اجواء النهائيه من مسار التحدي. التويوتا لاند كروزر بكم في الانتظار. الزعفران ينتظر يا راعي عسيرة. انطلقت في مقدمة الشوط راشد بن علي بن محمد المري. أبناء ميدان الشهيد قادمين من الكويت، من دولة الكويت للمشاركة المميزة في هذا الصباح على ميدان الشحانية. المركز الثاني شاهينية مع شعار بن جرحب، ولكن هنا أبناء الكويت، أبناء ميدان الشهيد يبغون السلام، يبغون الانتصار عن طريق عسيرة في مقدمة الشوط. سلام يا المري، سلام يا عسيرة، سلام. اللحظات الأخيرة راشد بن علي بن محمد المري من يقدم لنا شعاره وتحدياته. سلام لأبناء الكويت، أبناء ميدان الشهيد الذين حققوا الانتصار في مسار هذا الشوط. يستاهلون مع اندفاعات عسيرة في هذا الصباح المميز على ميدان الشحانية. المركز الثاني من وصلت الشاهينية لعلي بن محمد بن علي بن جرحب. وفي المركز الثالث الوصول كان من امجاد لمحمد بن حسين بن علي جربوع المري. وفي المركز الرابع وصلت فهدة لحمد بن ثلاب بن حمد الشهواني الهاجري. وفي المركز الخامس وصلت الريم لحمد بن محمد بن كردي المنخس المري. هذه نتيجتنا، ولكن لحظات الإعادة لنتابع التوقيت الزمني. هنا أبناء ميدان الشهيد يحققون الانتصار مع عسيرة في هذا الشوط. توقيتها الزمني من 6 كيلومتر قاطع المسافة في 9 دقائق 14 ثانية جزئين من الثانية. تهانينا والناموس مشاهدينا الكرام لراشد بن علي بن محمد المري على فوز عسيرة بالمركز الأول، بينما الشاهينية وصلت في توقيت مقداره 9 دقائق 14 ثانية 9 من الأجزاء من الثواني. تهانينا لعلي بن محمد بن علي بن محمد الجرحب على فوز الشاهينية بالمركز الثاني. وفي ثالث المراكز وصلت مشاهدينا الكرام امجاد، توقيتها الزمني هو 9 دقائق و17 ثانية جزئين من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن حسين بن علي الجربوعي المري.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، أحييكم وأجدد لكم التحية في انطلاقة التحديات من خلال ميدان التحدي. هنا ننطلق بكم وإياكم حاملين راية البداية لأشواط الإبداع، أشواط الإبداع والإمتاع هنا في هذا الميدان الذي ننطلق به ومن خلاله في مهرجان سيف أمير البلاد المفدى حفظه الله ورعاه. ها هي الانطلاقة من مسافة 6 كيلومترات ننطلق بها حاملين هذه الشعارات المنطلقة التي تحمل هذه الأسماء التي تنطلق في هذا الشوط. هكذا متابعين في كل مكان أينما تتابعون هذا الحدث الهام والأبرز من خلال الانطلاق. أتوجه مباشرة إلى مقدمة الشوط، صوغان لعلي بن سالم الراشد آل شير المري الذي يسيطر على مقدمة الشوط. يقدم صوغان على المركز الأول وصدارة الشوط مع صوغان الذي يترأس زمام الأمور، ينطلق حاملا طموحات أبناء هذا الشعار. نقل مشاهدينا الكرام إلى المرتبة الثانية، المركز الذي يليه هناك لأرى شعار تحديات وانطلاقة رعد لسالم بن محمد بن طالب بن عقيل النابت المري الذي يحضر على المركز الثاني. المركز الثالث نقلة مباشرة أرى قناص حمد بن مرزوق بن حمد بن حنظلة الفهيدة الذي يحضر على المستوى الثالث. المركز الرابع هنا مغادر راشد بن سيف بن عبيد السناري الذي يحضر على مستواه الرابع. المركز الخامس انطلاقة الريان حمد بن مبارك بن محمد آل شايق الهاجري يحضر على المستوى الخامس. يقدم هذا الشعار المنطلق حاضرا مع الريان وعبر قناة الريان الفضائية الناقلة لهذا الحدث الهام. يا سلام، هكذا كانت الخمس المراكز الأولى المتقدمة في هذه الدائرة التي تعتبر الأخطر في هذا النداء. أعود مباشرة لكي يقدم لكم مجريات الشوط وما يقدمه لنا صوغان على مقدمة الشوط، وعلي بن سالم بن راشد آل شير المري الذي يسيطر على زمام الأمور ينطلق بهذه اللحظة، يقدم لنا شعاره المنطلق. المركز الأول نقلة مباشرة إلى المركز الثاني قناص حمد بن مرزوق بن حمد بن حنظل آل فهيدة. المركز الثالث يا سلام، شعار بن عقيل يحضر هنا مع تحديات وانطلاقة رعد. على المركز الثاني يتسلل على المركز الثاني شعار مناحر لجابر بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب على المركز الثاني. يا سلام، المركز الثالث وصل شعار بن عقيل يحضر مع انطلاقة ووصول. ها هو رعد على المركز الثالث. المركز الرابع تحديات وانطلاقة الريان حمد بن مبارك بن محمد آل شايق الهاجري. يا سلام، هنا بن مبارك يحضر يقدم الريان على هذا المستوى الخطير، ينطلق مع شعاره الذي يحضر مع الريان. الله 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 الله، ها هو حمد بن مبارك يتابع هذا الشعار على المستوى الرابع، يود بتحقيق الإنجاز، يود أيضا بتحقيق الناموس. انطلق مباشرة إلى المركز الخامس، حضر مغادر راشد بن سيف السناري يحضر على المركز الخامس. هكذا متابعين الأفاضل
في كل مكان تتابعون هذا الحدث الهام. كانت النتيجة للخمس المراكز الأولى المنطلقة في هذه الدائرة. يقفل النداء يا مضمرين ويا من يود بالمتابعة أيضا يحضر إلى مقدمة الشوط. هناك صوغان لا زال يترأس زمام الأمور، لا زال ينطلق بحفظ الله ورعايته، حاملا طموحات هذا الشعار، حاملا طموحات علي بن سالم بن راشد آل نشير المري الذي يقدم لنا شعار صوغان على المركز الأول، مركز الصدارة المقدمة بين أيادي وأحضان. صوغان يا سلام يا سلام. المركز الثاني وصل هناك مناحر وتعود ملكية لجابر بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب، يحضر على المركز الثاني مركز الوصافة. المركز الثالث حضر رعد مع بن عقيل، يحضر مع انطلاقة سالم بن محمد بن طالب مع المركز الثالث. المركز الرابع والنداء الأول للحذر حمد بن فران بن قريع المري، يحضر مع انطلاقة الحذر على المركز الرابع. المركز الخامس الذيب حمد بن عبد الله الزعبي المري، يحضر مع المركز الخامس. هكذا مشاهدينا الأفاضل في كل مكان كانت النتيجة أيضا للخمس المراكز الأولى التي تتقدم الآن، تنطلق الآن، تحضر الآن في هذا الميدان على مستوى مهرجان سيف أمير البلاد المفدى. حفظكم الله ورعاكم من كل سوء ومكروه. أعود إلى الصدارة، إلى المقدمة 1500 متر يا مضمرين، تفصلنا عن خط النهاية، عن الناموس، عن الزعفران الغالي. انطلق هناك مع بن مشعاب الذي يحضر مع مناحر، الذي يناحر مقدمة الشوط. يا سلام، ها هو مناحر يغير على المجريات، يقلب الملفات لصالحه. هنا مقدمة لنا شعار جابر بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب، يحضر على المقدمة. المركز الثاني صوغان مع بن نشير المري. المركز الثالث رعد سالم بن محمد بن طالب بن عقيل النابت. المركز الرابع حمد الزعبي يحضر مع الذيب. المركز الخامس الله العديد عبد العزيز بن محمد بن عويضة البوعينين حاضرين هنا مقدمين لنا شعار العديد. الله بدأت المعركة مع لوحة الكيلومتر الأخير. أعود إلى مناحر يا مناحر، يا جابر يا بن محمد يا بن فهد يا بن سالم يا بن مشعاب، لا زال بالصدارة، لا زال بالمقدمة، لا زال بالفورمة، لكن دير بالك حضر رعد على المركز الثاني. سالم بن محمد بن طالب بن عقيل على المركز الثاني. يا سلام. المركز الثالث حضر الريان حمد بن مبارك بن شايق الهاجري، يحضر على المركز الثالث. يا سلام. المعركة الأخيرة الطاحنة، الفيصل الأخير. مناحر بالصدارة، مناحر بالمقدمة. جابر بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب، لكن رعد مع بن عقيل. الله بن عقيل، الله بن مشعاب. يا سلام. رعد يغير على الصدارة، رعد يغير على المعركة الأخيرة. وسالم بن محمد بن طالب بن عقيل النابت المري الذي حضر وقدم هذا الشعار. سلام رعد، سلام بن عقيل، سلام. المركز الثاني مناحر وكان به جابر بن محمد بن فهد بن مشعاب. المركز الثالث وصل به الريان لحمد بن مبارك بن محمد آل شايق الهاجري. المركز الرابع حضر به الحذر لحمد بن فران بن قريع. المركز الخامس وصل به الذيب لحمد بن عبد الله الزعبي. هكذا متابعينا الكرام كانت نتيجة الشوط السابق لحظة حضور راعد لسالم بن محمد بن طالب بن عقيل النابت، وتوقيت زمني ومقداره 9 دقائق و27 ثانية وجزءا واحدا من الثانية. تهانينا والف مبروك. المركز الثاني حضر به مناحر لجابر بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب، وتوقيت
معه حضروا 9 دقائق و27 ثانية و5 أجزاء من الثانية. تهانينا وألف مبروك. المركز الثالث وحضر به الريان لحمد بن مبارك بن شايق الهاجري. بالفعل تهانينا لك يا ابو مبارك، وحصول توقيت الزمني ومقدار 9 دقائق و30 ثانية و3 أجزاء من الثانية بالوفاء والتمام. هكذا متابعينا الأعزاء تهانينا لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. هكذا تواصل مستمر وتحدياتنا مستمرة من أرضية ميدان التحدي لسباقات الهجن العربية الأصيلة في هذا الصباح المتميز، مع هذه الانطلاقات الصباحية وسن الإذاع والستة كيلومترات هي الحاضرة والمحددة مسار هذه الانطلاقات الصباحية المتميزة. نسير مع شوطنا الخامس عشر الذي يحمل لنا أيضا انطلاقة الإبكار مباشرة مع البداية مع المركز الأول وأول الأسماء الحاضرة والمنطلقة في مسار وتحديات هذا الشوط. هناك من تأتينا وجنا لهجن التحدي مع البداية مع صدارة هذا الشوط، بينما المركز الثاني أتابع الوصول من الشحانية لحمد بن كردي بن طالب المنخس المري من يأتي مع المركز الثاني. والمركز الثالث وصول قدوم مشاهدينا الكرام من قبل اللي واصل في هذا المسار، وصلت الطيارة سعود بن عبد الله بن أحمد النعيمي مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول من ضغط سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين المري مع المركز الرابع. والمركز الخامس يتابع الوصول القدوم مشاهدينا الكرام من قبل بروق لمحمد بن حمد بن راشد المحنى المري. هكذا هي التحديات مشاهدينا الكرام، والخمسة المراكز الأولى المنطلقة في مسار وتحديات هذا الشوط. لكن عودة مع البداية، نعود مع المركز الأول وشعار هجن التحدي الذي يقدم لنا تحدياته المتميزة والجميلة، وانطلاقة وجنا مع المركز الأول في صدارة هذا الشوط، بينما أتابع المركز الثاني. ثاني التحديات الوصول القدوم هنا من قبل الشحانية لحمد بن كردي بن طالب المنخس المري من يقدم لنا أيضا انطلاقة الشحانية مع المركز الثاني. والمركز الثالث وصول من شعار النعيمي مقدما لنا أيضا الطيارة سعود بن عبد الله بن أحمد النعيمي مع المركز الثالث. والمركز الرابع شعار بن سالمين ياتي مع ضغط سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين المري من ياتي مع رابع التحديات. والمركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام من وصلت هنا ايضا من حافل حسين بن عبد الهادي بن طالب بن هليل الغفراني من ياتي مع المركز الخامس. هكذا هي التحديات ونداؤنا الثاني للخمسة المراكز الأولى المتقدمة في هذا المسار المتميز والجميل. ولكن نعود مع وجنا مع البداية مع صدارة هذا الشوط من تقدم لنا أيضا هذا الأداء المتميز والجميل. هناك مع البداية بشعار هجن التحدي من يقدم لنا وجنا مع الصدارة مع المركز الأول في هذا الانطلاق الرائع والجميل ومسار شوطنا الخامس عشر تويوتا لاند كلوزر بيك اب، جائزة الفايز بالمركز الأول في هذا المسار الرائع والجميل. وجنا إذا مع البداية مع المركز الأول، بينما أتابع المركز الثاني الوصول من الشحانية حمد بن كردي بن طالب المنخس المري من ياتي مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول من الطيارة سعود بن عبد الله بن أحمد النعيمي مع المركز الثالث. المركز الرابع ضغط سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين المري. والمركز الخامس وصول وتقدم أيضا من منحاف لحسين بن عبد الهادي بن طالب بن هليل الغفراني. هكذا هي الأسماء الخمسة المتقدمة الأولى مشاهدينا متابعينا الكرام. لكن نعود أيضا مع هذه اللقطات الجميلة من قناة الريان الفضائية التي ترصد تحركات الأصايل في هذا الصباح المميز والجميل واللقطات الرائعة من عدسات الريان. لكن نعود
نعود مع الصدارة، نعود مع المركز الأول، مع وجنا مع البداية، وجنا مع الصدارة لهجن التحدي، من تقدم لنا هذا الأداء وهذا العطاء المميز، من تقود مسيرة الأصايل هنا في هذا التحدي الرائع والجميل. لكن البداية والمركز الثاني وتتقدم أيضا شحانية بشعار المنخس، من يقدم لنا أيضا تحدياته حمد بن كردي بن طالب المنخس المري مع المركز الثاني. المركز الثالث الطيارة لسعود بن عبد الله بن أحمد النعيمي مع المركز الثالث. المركز الرابع تتقدم هنا ضغط لسالم بن حمد بن جار الله بن سالمين المري. والمركز الخامس وصول وتقدم أيضا من منحاف لحسين بن عبد الهادي بن طالب بن هليل الغفراني. هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة مشاهدينا متابعينا الكرام في مسار وتحديات هذا الشوط. لكن البداية مع وجنا مع المركز الأول، وجنا مع صدارة هذا الشوط بشعار هجن التحدي. هناك من تعلن التحدي مع البداية مع المركز الأول بأدائها الجميل وشكلها الرائع هناك مع الصدارة. لكن المركز الثاني الشحانية هناك من تشكل الضغط أيضا على وجنا في مسار وتحديات هذا الشوط بشعار حمد بن كردي بن طالب آل منخس المري مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع الطيارة سعود بن عبد الله بن أحمد النعيمي حاضر مع ثالث التحديات. والمركز الرابع ضغط لسالم بن حمد بن جار الله بن سالمين المري. والمركز الخامس أيضا هنا منحاف حسين بن عبد الهادي بن طالب بن هليل الغفراني. وتابع اسماء أيضا وشعارات حاضرة خلف الخمسة المراكز الأولى في هذا الانطلاق الرائع والجميل. لكن نعود مع الصدارة، نعود مع المركز الأول، وجنا مع البداية، وجنا مع المركز الأول بشعار هجن التحدي. من تقدم لنا أيضا هذا الأداء المتميز والجميل مع الصدارة. لكن أيضا هنا أيضا تتقدم الشحانية لحمد بن كردي بن طالب آل منخس المري في مسار المركز الثاني في هذا الانطلاق الرائع والجميل. والمركز الثالث وتابع الطيارة سعود بن عبد الله بن أحمد النعيمي. والمركز الرابع تصل ضغط أيضا في هذا المسار في هذا الانطلاق الرائع سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين المري. وأيضا وصول وتقدم من شعار بن هليل مع منحاف حسين بن عبد الهادي بن طالب بن هليل الغفراني قادم. أيضا وصول وقدوم مشاهدينا الكرام. وصل التشويش أحمد بن سعد بن محمد بن سعد الكعبي يصل مع المركز الخامس في هذا المسار. لكن نعود مع الصدارة، نعود مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. 1200 ما تفصلنا عن السيارة، ما تفصلنا عن الناموس وعن الانتصار. وجنا مع البداية، وجنا مع المركز الأول من تتقدم في هذا المسار بشعار هجن التحدي مع البداية مع المركز الأول بهذا الانطلاق الرائع والجميل. من تدشن أجواء الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير. وجنا مع البداية مع المركز الأول. المركز الثاني الشحانية حمد بن كردي بن طالب آل منخس المري. والمركز الثالث وصل الضغط سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين المري يصل مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول أيضا من منحاف حسين بن عبد الهادي بن طالب بن هليل الغفراني. والمركز الخامس وصلت في هذا المسار اسم جديد ينضم في هذه اللحظات. وصلت هنا بنت الباز محمد بن حمد بن عبد الله الفهيدة المري يصل. لكن البداية الله يا سلام وجنا، ولكن ضغط تتسلل في هذا المسار المتميز والجميل. سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين المري يغير نحو الصدارة، نحو المركز الأول بشعاره المتميز، بشعاره الجميل الغني عن التعريف. شعار بن سالمين، شعار الطاير من يغير إلى أجواء الكيلومتر الأخير، إلى الناموس، إلى السيارة. الله يا ضغط مع البداية تخطف السيارة. مشكور يا أبو سلطان علي بن عبد الله المالكي من يقدم لنا تحدياته المثيرة ويتابع. ضغط سلام تهانينا والناموس إلى سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين وإلى جار الله بن حمد بن سالمين وأخوانه الكرام على هذا الفوز وهذا الانتصار. ضغط سلام ومشكور يا أبو سلطان على هذا الأداء المتميز والجميل. المركز الثاني وصلت مشاهدينا الكرام هنا الشحانية لحمد بن كردي بن طالب آل منخس المري. والمركز الثالث وصلت بنت الباز لمحمد بن حمد بن عبد الله الفهيدة المري. والمركز الرابع وصلت وجنا لهجن التحدي. والمركز الخامس كان الوصول أيضا مشاهدينا الكرام من زعزع لصقر بن محمد بن ياسر بن علي العمري. تابعنا هذا الشوط مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل
ولكن ضغط صاحبة الكلمة في هذا الشوط من أهدة الناموس أيضا إلى شعار بن سالمين الذي قدم لنا ضغط تهانينا. والناموس توقيتها الزمني 9 دقائق 12 ثانية 7 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس إلى سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين وإلى جار الله بن حمد بن سالمين وأخوانه الكرام. ومشكور أبو سلطان على تقديم ضغط أيضا بهذا المستوى. المركز الثاني وصلت مشاهدينا الكرام الشحانية وتوقيتها الزمني 9 دقائق و16 ثانية بدون أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لحمد بن كردي بن طالب آل منخس المري، وأيضا الشكر لناصر بن هدوب العمري من قدم لنا أيضا الشحانية مع المركز الثاني. المركز الثالث وصلت مشاهدينا متابعينا الكرام بنت الباز وتوقيتها الزمني 9 دقائق 18 ثانية جزءا يتيما من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن حمد بن عبد الله الفهيدة المري والمركز. إذا تهانينا مشاهدينا متابعينا الكرام لجميع الفائزين في هذا الشوط. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا متابعينا الكرام، نجدد لكم التحية الصباحية هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة ضمن تحديات مهرجان سيف أمير البلاد المفدى. نصل بكم إلى انطلاقة شوطنا السادس عشر في تعداد انطلاقات هذا الصباح، وهذا الشوط يخصص للقعدان الإذاع من مسافة 6 كيلومترات. نتمنى التوفيق والناموس للشعارات الحاضرة هنا في أرضية الميدان للمشاركة في وقائع هذا الختامي الكبير. مباشرة إلى الميدان للتعرف على لطيف من يفتتح الإذاعة عبد الله بن حمد بن ناصر بن محمد بن جمعان من يقدم انطلاقة لطيف في أولى التحديات. والمركز الثاني من يأتينا جذاب صالح بن ناصر بن صالح الغيثان المري من يقدم انطلاقة الجذاب. المركز الثالث هناك الوجود يأتي من مشرف محمد بن سعيد بن عبد الله بن محمد العجمي من يقدم انطلاقة مشرف. نقلتنا إلى المركز الرابع لأشاهد وأتابع لمح البصر من هنا يحتل رابع المراكز أحمد بن سلمان بن عبد الله بن محمد المنصوري من يقود لمح البصر. هناك أيضا الوجود والتسلل إلى رابع المراكز. أشاهد وأتابع الطاير عبيد بن سعيد بن راشد بوضح المري من يقدم انطلاقة الطاير. من تقدم أو بوضحة نعم من تقدم هناك بدوره إلى رابع المراكز. والمركز الخامس تراجع لمح البصر. هكذا مشاهدينا متابعينا الكرام نداؤنا للخمسة الأسماء المنطلقة والباحثة عن الجائزة النقدية الأولى التي وضعت للفائز بالمركز الأول. والمسيرة مستمرة وشوف صدارة الشوط والتبادل في المواقع والضغط المكثف على صدارة الشوط. أشاهدنا الصدارة تحت أقدام في هذه اللحظات. من يغير الطاير عبيد بن سعيد بن راشد بوضحة المري. إذا هنا الطاير عبيد بن سعيد بن راشد بوضحة المري من يقدم لنا انطلاقة الطاير من تسلل إلى صدارة الشوط من أعلن الخطر هنا مباشرة مع المقدمة. أما المركز الثاني تراجع الجذاب صالح بن ناصر بن صالح الغيثان المري من يقدم الجذاب. والوصول في هذه اللحظات من لطيف هنا اللي بدل إلى ثاني المراكز عبد الله بن حمد بن ناصر بن محمد بن جمعان. شوف ايضا هذا الاسم اللي انضم الى ثاني المراكز لمح البصر احمد بن سلمان بن عبد الله بن محمد المنصوري. والوصول في هذه اللحظات من اللي وصل بواق حمد بن صالح بن جابر الشرقي من يقدم انطلاقة بواق. هذا اللي وصل مع المركز الرابع. المركز الخامس هناك الوجود ياتي من مشرف. هذا اللي وصل بشهادة
شعار محمد بن سعيد بن عبد الله بن محمد العجمي من يقدم انطلاقتي مشرف. هذا نداؤنا الثاني مشاهدينا متابعينا الكرام للأسماء المنطلقة هنا في أرضية ميدان الشحانية. بعدما انتصفت المسافة قطعنا 3 كيلومترات ليتبقى أمامنا 3 كيلومترات أخرى نشاهد من خلالها الإثارة، نشاهد من خلالها التحدي هنا على أرضية ميدان التحدي. العودة المجددة إلى الصدارة وإلى قيادة الشوط. هذا الاسم اللي غير مباشرة مع الصدارة. ونشاهد أيضا هنا العدسات تراقب هذا الحدث الكبير، العدسات المنتشرة على أرضية الميدان. إذا هنا الصدارة والقيادة تحت أقدام لمح البصر، يقدم لنا لمح البصر أحمد بن سلمان بن عبد الله بن محمد المنصوري. هذا اللي غير إلى الصدارة وإلى القيادة وبدأ يقود الجموع المشاركة بهذا الشوط. ثاني المراكز وشاهد هناك من يأتي الطاير عبيد بن سعيد بن راشد، بو وضح المنصوري أو المري من يقدم انطلاقة الطاير اللي قادم على مستوى ثاني المراكز. المركز الثالث بواق حمد بن صالح بن جابر الشرقي من يقدم انطلاقة بواق، بدأ يضغط على الأسماء المتقدمة. وشاهد المركز الرابع لطيف عبد الله بن حمد بن ناصر بن محمد بن جمعان من يقدم انطلاقة لطيف في رابع المراكز. الدور دور المركز الخامس لأشاهد انطلاقة مشرف محمد بن سعيد بن عبد الله بن محمد العجمي، والوصول أيضا من اسم بدأ يتدخل وينضم في هذه اللحظات إلى خامس المراكز. في أول إذاعة المدمر خالد بن عبد الله بن راشد بن عبد الله بن قرح من يقدم مدمر في أول دخول له من خلال مسار الشوط. ولكن أعود إلى الصدارة وإلى القيادة لأتابع لمح البصر. لا زال يحتفظ بموقع الصدارة، لا زال يحتفظ بالقيادة والصدارة أحمد بن سلمان بن عبد الله بن محمد المنصوري من يقدم لمح البصر. ولكن هنا الضغط يأتي، هنا الضغط يأتي عن طريق بواق حمد بن صالح بن جابر الشرقي من يتابع بواق. هذا اللي وصل وانضم إلى ثاني المراكز. والوصول الآخر الوصول من الطاير عبيد بن سعيد بن راشد بوضحة المري من يقدم انطلاقة الطاير الحاضر هنا والمنضم إلى مجموعة الثلاثة المراكز المتقدمة. شوف مدمر بدأ ينضم إلى الأسماء المتقدمة. وصل مدمر، وصل خالد بن عبد الله بن راشد بن عبد الله بن قرح من يقدم انطلاقة مدمر. والوصول الآخر من اللي وصل في هذه اللحظات عقلان عبد الهادي بن عبد الله بن محمد بن نايف الهاجري من يقدم انطلاقة عقلان. هذا اللي في سير عقل ليختطف الصدارة والقيادة. لكن أعود إلى صدارة الشوط، أعود إلى الصدارة والطاير. هناك الطاير لا زال في قيادة الشوط، يركز ويقود الجموع المشاركة. يا سلام عبيد بن سعيد بن راشد بوضح المري من يقدم الطاير. ولكن وصل شعار بن نايف، وصل عن طريق عقلان عبد الهادي بن عبد الله بن محمد بن نايف الهاجري رافع راية التحدي، رافع راية التهديد. وال500 متر الأخيرة والوصول من شاهين راشد بن ناصر بن محمد بن شابل المري. ولكن الطاير يريد أن يطير بالناموس، يريد أن يهدي مالكه ومضمر عبيد بن سعيد بن راشد بوضح المري. اللحظات الأخيرة شاهين يحاول والطاير شعار بن نايفة. واللحظات الأخيرة وين السلام؟ غير شاهين راشد بن ناصر بن محمد بن شابل المري من يقدم انطلاقة شاهين. واللحظات الأخيرة من عمر الشوط الطاير يحاول، لكن شاهين هو الأقوى
الأقرب إلى الفوز، شاهين الأقرب إلى الانتصار. تهانينا لمالك راشد بن ناصر بن محمد بن شابل المري، أسعد الله صباحك بهذا الفوز والانتصار. المركز الثاني من وصل الطائر عبيد بن سعيد بن راشد بوضح المري. المركز الثالث كان الوصول من عقلان عبد الهادي بن عبد الله بن محمد بن نايف الهاجري. والمركز الرابع من وصل هناك مرموق عبد الرحمن بن جابر بن علي بن حمد. المركز الخامس كان الوصول ايضا من اللي وصل لمح البصر احمد بن سلمان بن عبد الله بن محمد المنصوري. تهانينا والناموس لجميع الاخوه الفائزين. نعود الى لحظه التوقيت الزمني 9 دقائق 20 ثانيه بدون اجزاء من الثانيه. تهانينا لمالك شاهين من وصل بطل في هذا الشوط راشد بن ناصر بن محمد بن شابل المري. المركز الثاني شاهدنا وصول الطائر عبيد بن سعيد بن راشد بوضح المري. توقيت الزمني 9 دقائق 20 ثانيه و6 اجزاء من الثانيه. تهانينا والناموس. المركز الرابع والثالث كان الوصول من عقلان عبد الهادي بن عبد الله بن محمد بن نايف الهاجري. توقيت الزمني 9 دقائق 20 ثانيه و8 اجزاء من الثانيه. تهانينا والناموس لكافه الاخوه الفائزين في هذا الشوط. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، متابعينا رياضة الآباء والأجداد، من هنا من أرضية ميدان الشحانية، ميدان التحدي الذي يحتضن هذه الرياضة، رياضة الآباء والأجداد، مع هذه الشعارات المنطلقة الباحثة عن التويوتا لاند كروزر بيك اب. هنالك عند نهاية هذا المطاف وهذا التحدي الكبير لهذه الشعارات المتواجدة والمتنافسة مع هذا الانطلاق. مشاهدينا الكرام، نرى على مقدمة الشوط في هذه اللحظات يتقدم هنالك شعار محمد بن كردي بن طالب المنخس، المتواجد والمنطلق على المركز الأول بتحدياته وانطلاقاته مع تحديات مزنة المتواجدة على المركز الأول. نقلتنا مشاهدينا الكرام إلى ثاني الأسماء، من الواصل في هذه اللحظات ومن المنطلق من واقع شعاره. يتواجد قاسم بن يحيى بن أحمد الجحافي المتواجد أو اليافعي المتواجد بتحديات شعاره وانطلاقاته مع تحديات فتون المتواجدة، ولكن في هذه اللحظات ينخطف ثاني المراكز لتتواجد ربشة على ثاني المراكز مع حمد بن سالم بن مبخوت بن حمد آل حنيتم المتواجد على ثاني المراكز. أما ثالث الأسماء فوصل وانطلق محمد بن راشد بن محمد آل حباب الهاجري المتواجد مع انطلاقة خيال في هذه الأجواء الخيالية المتواجدة على أرضية ميدان الشحانية بتحديات هذه الأسماء المنطلقة، ولكن اختلط الحابل بالنابل بتحديات هذه الشعارات وتداخل هذه الشعارات بعضها لبعض ليبدأ المنافسة مبكرا مع تحديات هذه الأسماء المنطلقة. هنالك هجن التحدي قادمة من أجل التحدي مع شواهين المتواجدة بتحدياتها وانطلاقتها إلى ثالث المراكز. أما رابع الأسماء فهنالك التدخل مع ظن المتواجد لخالد بن محمد بن علي بن سويري المري. وهنالك من الجانب الأيمن في هذه اللحظات تنطلق العنود لفهد بن عميران بن بجاش بن عايض آل فهيد المتواجد في هذه اللحظات على ثالث المراكز. رابعا هنالك هجن التحدي بتحديات وانطلاقة شواهين. خامس الأسماء هنالك ظن متواجدة مع خالد بن محمد بن علي بن سويري المري المتواجد والمنطلق على خامس المراكز. مشاهدينا الكرام، ها هي الخمسة المراكز الأولى، أول جولة من جولات التعريف. نعود إلى المركز الأول. هنالك على الانطلاق الأول مع المركز الأول مباشرة ربشة في هذه اللحظات انطلقت على المركز الأول بتحديات حمد بن سالم بن مبخوت بن حمد آل حنيتم المتواجد على المركز الأول بتحديات ربشة وانطلاقتها على مقدمة الشوط. من الجانب الأيمن نرى هنالك شعار المنخس الذي انتزع هنالك سيارة في الشوط ما قبل الماضي بتحديات شعاره وتحديات هذا الاسم الجديد المتواجد والمنطلق بتحديات من تتواجد هنالك مزنة محمد بن كردي بن طالب المنخس المري المتواجد والمنطلق
على ثاني المراكز. يما ثالثا فهنالك العنود متقدمة لفهد بن عميران بن بجاش بن عايض آل فهيدة المتقدم هنالك مع ثالث المراكز. رابعا هجن التحدي قادمة في هذه اللحظات على رابع المراكز مع شواهين هجن التحدي. وخامس المراكز هنالك ظن لخالد بن محمد بن علي بن سوير المري المتواجد مع ظن. ولا تخيبين الظنون يا ظن من تتواجد بانطلاقتها. انطوت ملفات وصفحات 3 كيلومترات وبدأت قصة جديدة بأحداثها المتواجدة بشعارات متقدمة في هذه اللحظات من أجل التحدي والمنافسة. متواجدين من أجل السيارة التويوتا لاند كروزر بيك اب هنالك عند نهاية هذا المطاف. وهذا التحدي الكبير على المركز الأول لا زالت ربشة على مقدمة الشوط في هذه اللحظات. تقدمها يربش جميع المشاركات في هذا التحدي وهذه الإثارة الحاضرة. ولكن المنخس هنالك في هذه اللحظات ينطلق مع شعاره وتحديات مزنة محمد بن كردي بن طالب المنخس المري. هذا الشعار الذي تواجد وانطلق مع تحديات هذه الفترة الصباحية ويتميز بحصوله على نقطة باحث عن نقطة أخرى مع تحديات هذا الشعار وانطلاقته. نقلتنا مشاهدينا الكرام إلى أول المطالبين بالسيارة المتواجد. هنالك هجن التحدي القادمة في هذه اللحظات مع شواهين بانطلاق ملحوظ وتحدي في هذه اللحظات. وتقتفي كذلك أثر من تتواجد على المركز الأول وهي مزنة. هنالك ثاني المراكز تحديات شواهين لجنة التحدي. ثالث المراكز وصل في هذه اللحظات وصل شعار بن سالمين الحاصل على سيارة في كذلك أحد الأشواط الماضية بتحديات سلسبيل محمد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري القادم بكل قوة بتحديات شعاره. الله الله الله. نقلتنا مشاهدينا الكرام إلى رابع المراكز وصلت. هنالك ظن لخالد بن محمد بن علي بن سويري القادم بكل قوة في هذه اللحظات على رابع المراكز. وخامسا هنالك من الجانب الأيمن تتأخر هنالك ربشة لحمد بن سالم بن مبخوت بن حمد آل حنيتم. ولكن المركز الأول الله الله باحثا عن السيارة الثانية باحثا عن السيارة الثانية. نعم هنالك المنخس في أول المراكز بتحديات وانطلاقة مزنة. الله يا مزنة الله يا مزنة محمد بن كردي بن طالب المنخس المري. ولكن هنالك على المركز الأول في هذه اللحظات تجاوز الظن في هذه اللحظات لحمد بن محمد بن علي بن سوير المري القادم بكل قوة في هذه اللحظات. الله الله. ظن على المركز الأول ظن في هذه اللحظات على مقدمة الشوط بشعار بن سويري خالد بن محمد بن علي بن سوير المري. ولكن شعار المنخس في هذه اللحظات على ثاني المراكز بتحديات وانطلاقة مزنة النواميس متواجد في هذه اللحظات على ثاني المراكز. تنطلق مع محمد بن كردي بن طالب المنخس المري. وهنالك شعار بن سالمين وما منه سلامة ما منه سلامة بن سالمين متواجد في هذه اللحظات على ثالث المراكز. ينطلق مع سلسبيل يا سلسبيل محمد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري المنطلق في هذه اللحظات على ثالث المراكز. ورابعا وصل شعار الأنيق في هذا التحدي الكبير مع هنادي يا هنادي. وصلت هنادي لناصر بن عبد الله بن احمد بن عبد الله المسرد. وفي هذه اللحظات اول اذاعه او من تواجدت في هذه اللحظات خيال يا خيال متواجد لمحمد بن راشد بن محمد آل حباب الهاجري قادم بكل قوه مع خيال. الله بدأ التحدي بدأت الإثارة بدأت القوة. هنالك بن سالمين على المركز الأول. بن سالمين بشعاره بن سالمين مع سلسبيل محمد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري على المركز الأول في هذه اللحظات. الله على مقدمة الشوط. هنالك المنخس على ثاني المراكز ينطلق مع مزن محمد بن كردي بن طالب المنخس المري وبن حباب. هنالك في ثالث المراكز مع تحديات خيال محمد بن راشد بن محمد. ولكن المركز الأول هنالك مع تحديات شعار بن سالمين قلت لكم ما منه سلامة مع النقطة الثانية. الله
الله الله علي المالكي في عملية التضمير والمتابعة، سلمة يمينك، وهنا الانطلاق والتحدي والإثارة مع سلسبيل محمد بن جار الله بن سالمين المري. تهانينا وألف مبروك لحصول سلسبيل على المركز الأول، محمد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري. أما ثاني المراكز فكان الوصول مع مزنة لمحمد بن كردي بن طالب النخس المري. أما ثالث المراكز فكان الوصول مع خيال لمحمد بن راشد بن محمد بن حباب الهاجري. أما رابع المراكز فكان الوصول مع الجزيرة لناصر بن راشد بن شابل الزبداني المري. أما خامس المراكز فكان الوصول مع جود لصالح بن حمد بن محمد بن نورة المري. مشاهدينا الكرام، لحظات التوقيت الزمني 9 دقائق و9 ثواني و3 أجزاء من الثانية. تهانينا وألف مبروك لمالك سلسبيل محمد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري، والتهاني كذلك لعلي المالكي المتابع لهذا الشعار وانطلاقاته وتميزه في هذه الفترة الصباحية. شعار منخص ثانيا ب9 دقائق 11 ثانية وجزئين من الثانية. تهانينا وألف مبروك لمالك مزنة محمد بن كردي بن طالب المنخس المري. أما ثالث المراكز فكان الوصول في 9 دقائق 12 ثانية و4 أجزاء من الثانية. تهانينا وألف مبروك لمالك خيال محمد بن راشد بن محمد آل حباب الهاجري. تهانينا وألف مبروك لجميع الفائزين. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، تتواصل التحديات والإثارة على أرضية ميدان الشحانية ضمن مهرجان حضرة سمو الأمير الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى. ينطلق شوطنا 18 والخاص للقعدان الجذاع من مسافة 6 كيلومترات. نتابع من خلالها منافسة مميزة في انطلاقات متواصلة في هذا الميدان. نتابع المركز الأول في هذه الانطلاقة وفي هذا التقدم، كما نتابع الشعارات المنطلقة والباحثة بناموس هذا الشوط من خلال المسافة 6 كيلومترات. نتابع المقدمة والمركز الأول اللي على الصدارة متعب لفهد بن حصيب بن فهد النعيمي يتقدم على المركز الأول، بينما المركز الثاني ناخذ المركز الثاني ونتابع القادم مشوش لمناحي بن سعود بن محمد آل سعد القحطاني القادم مع ثاني المراكز. وثالث التحديات لزام لسفر بن محمد بن ترحيب النايفة الهاجري مع المركز الثالث. بينما المركز الرابع نتابع رابع المراكز في هذه الانطلاقة وفي هذا التواجد المميز والانطلاق. مشاهدي الأعزاء، مع المركز الرابع نتأخر قليلا نتابع القادم والمنطلق في هذه اللحظات حبشان لسالم بن حمد بن فرج النابت المري. بينما المركز الخامس ناخذ المركز الخامس مع الطياري لعبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت المري يتقدم في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمس الأولى مع ندانا الأول، ونذهب مباشرة مشاهدينا الأعزاء لنتابع الصدارة والمقدمة مع متعب للسيد فهد بن حصيب بن فهد الرمزاني النعيمي يتقدم في هذا الانطلاق المميز. أحد الخبراء في عالم التضمير يتواجد في المركز الأول. المركز الثاني لزام لسفر بن محمد بن ترحيب النايفة يتدخل إلى المركز الثاني. بينما المركز الثالث نتابع مشوش لمناحي بن سعود بن محمد آل سعد القحطاني يحتل المركز الثالث. ورابع التحديات نتابع مشاهدينا الكرام الوصول في هذه اللحظات من قبل الطياري لعبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت المري يحتل المركز الرابع في هذه اللحظات.
وخامس المراكز. نختم النداء من خلال تواجد هذه الأسماء والشعارات المشاركة في هذا الشوط. حبشان سالم بن حمد بن فرج نابت المري يحتل المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمس الأولى، وندهم مباشرة في هذه الانطلاقة. 2 كيلومترات انقضى من عمر هذا الشوط، يتبقى 4 كيلومترات عن منافسة جديدة وتحدي جديد، ولكن الأمور لا زالت مع شعار بن حصين. فهد بن حصية بن فهد الرمزاني النعيمي يتقدم مع متعب على الصدارة وعلى المركز الأول. هذا هو متعب كما نتابعه في الكادر الأعلى، منفرد عن بقية المراكز ويتواجد ويتربع على عرش المقدمة مع شعار فهد بن حصين النعيمي. بينما المركز الثاني نتابع الوصول في هذه اللحظات من قبل شعار بن نايفة، يتقدم مع لزام صفر بن محمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري يحتل المركز الثاني ويتقدم شعاره الكبير. بينما المركز الثالث نتابع الوصول في هذه اللحظات والتقدم من قبل مشوش لمناحي بن سعود بن محمد آل سعد القحطاني مع المركز الثالث. ورابع المراكز نتابع الطياري لعبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت المري مع المركز الرابع. وخامسا هنا مشاهدي الاعزاء في هذه الانطلاقه وفي هذا التواجد حبشان سالم بن حمد بن فرج النابت المري. هذه النتيجه مشاهدينا الكرام، هذه النتيجه للمراكز الخمسه الاولى مع انتصاف المسافه 3 كيلومترات يتبقى عن الفوز وعن ناموس مميز في هذا المهرجان الغالي، مهرجان سيف أمير البلاد المفدى حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. نعود إلى متعب أتعبهم في هذا التحدي، شعار فهد بن حصية بن فهد الرمزاني النعيمي يتقدم على المركز الأول في هذا الاندفاع الجميل وفي هذا الانطلاق الرائع. ولكن شعار بن نايفة بدأ يشكل الخطر مع لزام، يلتزم هذا الشعار المميز بالانطلاقات وبالتحديات الكبيرة على أرضية ميدان الشحانية. لزام اللي صفر بن محمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري مع المركز الثاني. وثالث المراكز الطياري لعبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت المري يحتل المركز الثالث. وأيضا الهجوم من قبل مشوش في رابع المراكز لمناحي بن سعود بن محمد آل سعد القحطاني. وخامس التحديات نتأخر قليلا لنتابع المركز الخامس في هذا التحدي الجميل والرائع. نتابع وصول وتقدم من قبل غزوان لمحمد بن ناصر بن محمد الشنجل المري، ينضم إلى دائرة المراكز الخمس الأولى لأول إذاعة يصل في هذا الشوط. ويتقدم شعار هنا مشاهدي الأعزاء الشنجل القادم بتحديات غزوان. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام، هذه النتيجة للمراكز الخمس الأولى. نعود إلى البداية، نعود إلى المركز الأول. الله يا متعب على الصدارة، متعب مشاهدينا الاعزاء لفهد بن حصي بن فهد الرمزاني النعيمي على المقدمه. يقدم متعب في هذا التحدي، يقدم متعب في هذا الانطلاق الجميل والرائع. ولكن لزام في ثاني المراكز بشعار بن نايفة صفر بن محمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري مع المركز الثاني. بينما المركز الثالث وصل في هذه اللحظات الطياري بمحركاته الجوية يتقدم في هذه اللحظات لعبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت المري. ولكن شعار الشنجل من الأسماء الخطيرة مع غزوان القادم مع غزوان محمد بن ناصر بن محمد الشنجل المري. بينما المركز الخامس نتابع يا أبو شارب يا مخرجنا العزيز القادم في هذه اللحظات حبشان سالم بن حمد بن فرج النابت المري. هذه النتيجة ولكن أرى شعارات خطيرة قادمة ما بعد المراكز الخمس الأولى. ولكن نذهب إلى متعب الأمور مع شعار فهد بن حصين النعيمي متربع على عرش المقدمة
من خلال تواجد متعب في هذا المركز المتقدم. متعب على الصدارة، متعب بدأ يباعد المسافة، بدأ ينطلق بناموس هذا الشوط مع الكابتن فهد بن حصيب بن فهد الرمزاني النعيمي الذي سطر أحرف من ذهب في ميدان التحدي والميادين الخليجية. هذا هو مشاهدينا الأعزاء، متعب على الصدارة، متعب على البداية. فهد بن حصيب بن فهد الرمزاني النعيمي، أسعد الله صباحك على هذا التقدم، على هذا الفوز من خلال تواجد متعب على الصدارة. متعب مع الناموس بدون أي أوامر ولا تعليمات. هذا هو متعب مشاهدينا الأعزاء مع 500 متر الأخيرة، 100 متر فارق ما بين المركز الأول والثاني. هنا متعب تصدر شعار فهد بن حصين النعيمي من خلال الانطلاق الجميل والرائع. متعب مشاهدي الأعزاء يخطف هذا الناموس المميز من هذه اللحظات. تهانينا نهني شعار فهد بن حصين النعيمي على فوز متعب بالمركز الأول وتحقيق ناموس هذا الشوط في مهرجان أمير البلاد المفدى. سلام يا بن حصين، سلام يا متعب، سلام على هذا الأداء الجميل. متعب مشاهدي الأعزاء يخطف الفوز. تهانينا وناموس مرة أخرى لفهد بن حصين النعيمي على هذا الإنجاز المستحق. تهانينا وألف مبروك لحظات الوصول والعبور إلى خط النهاية. هذا هو متعب مشاهدي الأعزاء يحيي جماهيره. تهانينا لفهد بن حصين النعيمي. بينما المركز الثاني وصل فيه غزوان أو الطياري لعبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت المري. بينما المركز الثالث غزوان لمحمد بن ناصر بن محمد الشنجل المري. بينما المركز الرابع كان الوصول من قبل الزام سفر بن محمد بن ترحيب بن نايف الهاجري. وخامسا وصل فيه مشاهدينا الكرام رسام لعبد الله بن شلاش بن راشد الهاجري. إذا مشاهدي الأعزاء تهانينا وناموس مرة أخرى لمالك متعب على هذا الفوز في صباح هذا اليوم. وفي الشوط 18 حقق متعب المركز الأول مهدين هذا الناموس لمالك فهد بن حصيب بن فهد الرمزاني النعيمي. التوقيت الزمني 9 دقائق 7 ثواني واستعداء من الثانية. تهانينا والناموس لفهد بن حصيب النعيمي على هذا الفوز. بينما المركز الثاني وصل فيه الطياري لعبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت المري. 9 دقائق 14 ثانية و4 أجزاء من الثانية. تهانينا وألف مبروك. بينما المركز الثالث غزوان لمحمد بن ناصر بن محمد الشنجل المري. 9 دقائق 17 ثانية وجزئين من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين وحظ أوفر لمن لم يحلف والحظ. مشاهدينا متابعينا الأعزاء في كل مكان، تتواصل التحديات والإثارة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية في هذا الصباح. وسن الإبداع وشعارات أبناء القبائل. وعلى بركة الله ينطلق الشوط 19 الخاص للبكار من مسافة 6 كيلومترات نسير مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نبدأ بعد المراكز ونبدأ مع البداية. ننطلق هنا مع بروق محمد بن طالب بن محمد بن عقيل يقدم لنا بروق على البداية وعلى أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني المراكز من الجانب الآخر تتقدم شرف حمد بن غانم بن سلطان الهديفي يقدم لنا شرف مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالث المراكز وثالث التحديات. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، أرى القادمة والمنطلقة الشاهنية عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري يتقدم مع ثالث الأسماء وثالث الشعارات. رابع المراكز وصلت هنا القادمة والمنطلقة مصيحة راشد بن صقر بن شاهين المريخي يتقدم مع رابع المراكز. خامس الأسماء وخامس التحديات من الجانب الآخر تتقدم وتنطلق مع خامس الأسماء. وصلت الظبية بشعر عبد الرحمن بن ناصر بن محمد الحباب الهاجري مع خامس
المراكز. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس شعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نبدأ ونعود أيضا مع المقدمة والصدارة. بروق محمد بن طالب بن عقيل شعار البرنس يتقدم ويقدم لنا بروق مع هذا الانطلاق المميز، ولكن بالربيعة تسلل وانطلق إلى البداية مع الشاهينية. عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري غير واستلم زمام الأمور هنا مع الشاهينية. ثالث المراكز وصلت شرف حمد بن غانم بن سلطان الهديفي يتقدم مع شرف على ثالث المراكز وثالث التحديات، وزيد بن محسن يقدم لنا شرف هنا مع ثالث الأسماء. رابع المراكز وصلت مصيحة راشد بن صقر بن شاهين المريخي يتقدم مع رابع الأسماء ورابع التحديات. خامسا وصلت القادمة وصلت صبا بشعار محمد بن محسن بن محمد بن ديلة يتقدم مع صبا على خامس المراكز وخامس التحديات. هكذا هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة، وأرى أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة هناك قادمة من الصفوف الخلفية تبحث هنا عن نقطة في هذا المهرجان القالي مهرجان أمير البلاد المفدى. نعود مع البداية. عادت بروق إلى المقدمة وإلى الصدارة وتقود زمام الأمور بشعار البرنس. هنا محمد بن طالب بن عقيل يتقدم مع بروق منتصف المسافة 3 كيلومترات تنقضي ويتبقى لنا 3 كيلومترات أخيرة وخطيرة، وهنا بروق على البداية. محمد بن طالب بن عقيل يتقدم مع بروق. ثاني الأسماء الشاهينية عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري مع ثاني الأسماء. ثالث المراكز المريخي يتقدم ويقدم لنا مصيحة راشد بن صقر بن شاهين المريخي مع ثالث الأسماء. رابع المراكز وصلت صبا محمد بن محسن بن ديلة يتقدم مع رابع المراكز ورابع التحديات. خامس المراكز شرف على خامس المراكز حمد بن غانم بن سلطان الهديفي يتقدم مع خامس المراكز. لا جديد على الخمس المراكز المتقدمة مشاهدينا متابعينا الأعزاء، ولكن اسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة بدأت بالظهور وبدأت بالتدخل إلى دائرة النداء والإذاعة. نعود مع اللي غيرت الشاهينية وانطلق بالربيعة مع البداية. يقدم لنا الشاهينية عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري مع البداية ومع أول الأسماء. لائحة 2 كيلومترات يا بن ربيعة. تويوتا لاند كروزر بيك اب عند خط النهاية والشاهينية منطلقة. عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري. ثاني الأسماء بروق خادمة بروق محمد بن طالب بن عقيل يتقدم مع ثاني المراكز ويقدم لنا بروق. ثالث المراكز مصيحة راشد بن صقر المريخي مع ثالث المراكز. رابع الأسماء صبا قادمة بشعار محمد بن محسن بن محمد بن ديلة مع رابع المراكز. خامس الأسماء وصلت هنا اجتياح حمد بن علي بن سويدان بن محمد الغيثاني أول نداء الاجتياح، وأيضا وصلت القادمة متعبة وأول نداء لمتعبة راشد بن حسام بن راشد الزعبي يتقدم مع خامس المراكز ويقدم لنا متعبة، ولكن البداية بالربيعة يقدم لنا الشاهينية عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري هنا مع البداية مع أول الأسماء وأول الشعارات.
التحديات. ثانيا صبا محمد بن محسن بن محمد بن ديلة مع ثاني المراكز متعبة. ثالثا راشد بن حسام بن راشد الزعبي مع ثالث المراكز. رابع الأسماء اجتياح حمد بن علي بن سويدان بن محمد الغيثاني. وخامس المراكز بروق محمد بن طالب بن عقيل. ولكن أجواء الكيلو متر الأخير الله 900 متر الأخيرة الشاهينية عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري يقدم لنا الشاهينية. متعبة الزعبي قادمة راشد بن حسام بن راشد الزعبي. وثالث المراكز اجتياح حمد بن علي بن سويدان بن محمد الغيثاني. ورابع المراكز صبا. ولكن البداية بن ربيعة والزعبي. وأيضا قادم هنا الغيثاني مع ثالث الأسماء. ولكن متعبة غيرت وانطلقت مع البداية مع الفوز والانتصار. راشد بن حسام بن راشد الزعبي ينطلق هنا ويقدم لنا متعبة. والماهر سعيد بن راشد الزعبي يقدم لنا متعبة مع الفوز والانتصار. الله يا متعبة. التويوتا لاند كروزر تذهب إلى عزبة. الماهر سعيد بن راشد الزعبي يقدم لنا متعبة. واسعد الله صباحك يا ابو راشد على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. سلام الماهر سلام سعيد بن راشد الزعبي من يقدم لنا متعبة. تهانينا والناموس الراشد بن حسام بن راشد الزعبي على هذا الفوز. وايضا نهني الماهر سعيد بن راشد الزعبي. ثاني الاسماء وصلت هنا اجتياح حمد بن علي بن سويدان بن محمد الغيثاني. وثالث المراكز وصلت صبا محمد بن محسن بن محمد بن ديلة. ورابع المراكز الشاهينية عبد العزيز بن جاسم بن ربيع بن عيسى الكواري. وخامس المراكز بروق محمد بن طالب بن محمد بن عقيل. فتهانينا والناموس مشاهدينا ومتابعينا الاعزاء. هكذا هي النتيجة للخمس المراكز المتقدمة. تهانينا والناموس لمالك متعبة راشد بن حسام بن راشد بن عبد الله الزعبي على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. التوقيت الزمني ولحظة وصول متعبة إلى خط النهاية 9 دقائق 12 ثانية و7 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس للماهر سعيد بن راشد الزعبي من قدم لنا متعبة. ثاني المراكز وصلت اجتياح التوقيت الزمني 9 دقائق 18 ثانية بدون أي أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لحمد بن علي بن سويدان بن محمد الغيثاني. ثالث المراكز وصلت هنا صبا توقيت الزمني وحصولها إلى خط النهاية 9 دقائق 18 ثانية و4 أجزاء من الثانية. فتهانينا والناموس لمالك صبا محمد بن محسن بن محمد بن ديلة. فتهانينا والناموس لجميع الفائزين. الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل، على بركه الله اعلن وانطلق شوطنا العشرون من مجموعه اشواطنا في هذه الفتره الصباحيه. شوط يخص القعدان مع سن الاذاعه. نتابع معكم ايها الاخوه الكرام هذه الاندفاع بما تحمل من جديد التحدي الى خط النهايه. منافسات وتحديات كبيره على ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانيه لسباقات الهجن، ضمن منافسات مهرجان سيف أمير البلاد المفدى حفظه الله ورعاه. ينطلق مشاهدينا الأعزاء الشوط العشرون وهذه الاندفاعة تحمل لنا جديد المنافسة. نبدأ مع المقدمة والصدارة على مقدمة الشوط. هجن التحدي مبكرا مندفعة في مقدمة الشوط في هذا المسار الجميل بهذه الانطلاقة المميزة والرائعة على مقدمة الشوط.
إذا مشاهدينا الكرام هجن التحدي متقدمة على مستوى المركز الأول. لحظات إن شاء الله بيوصل الاسم والمعلومة، بينما النقلة مع المركز الثاني. نتابع مسار المركز الثاني. مبلش يتقدم في هذه اللحظات، المملوك لجابر بن محمد بن حمد بن محمد الدعية من يقدم لنا مبلش على المركز الثاني. النقلة مع ثالث المراكز، وفي المركز الثالث يأتي الوصول والتقدم من الشبابي. يتقدم على المركز الثالث محمد بن حمد بن محمد بن سعيد بن بخيت، يتقدم مع الشبابي على المركز الثالث. بينما نقلتنا إلى رابع المراكز، وفي المركز الرابع وتابع الوصول من صوغان. يتقدم مع المركز الرابع عبد الله بن ثاني بن راشد بن حمده النعيمي قادم على المركز الرابع. بينما في خامس المراكز وصول من كفو لعبد الله بن جار الله بن علي النابت المري من يقدم لنا كفو على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة للخمسة المراكز المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط في منافسات جديدة مع انطلاقات سن الإذاعة على مدى 6 كيلومترات. عودة إلى هجن التحدي ومقدمة الشوط. مغادر في مقدمة الشوط، هذا هو مغادر مشاهدينا الأعزاء المتقدم في هذه الانطلاقة، المندفع في هذا المسار المميز الذي تعود ملكيته لهجن التحدي ويقود هذه الأسماء في هذه الاندفاع المميزة على ميدان التحدي، ميدان الشحانية. نقلتنا إلى ثاني المراكز لنتابع وصول وتحديات مبلش على المركز الثاني لجابر بن محمد بن حمد الدعية من يقدم لنا مبلش في المركز الثاني وفي ثاني المراكز بتحدياته الجميلة وبشعاره المميز. بينما على المركز الثالث الشبابي بدأ يتقدم محمد بن حمد بن محمد بن سعيد بن بخيت من يقدم لنا الشبابي على المركز الثالث. وفي رابع المراكز صوغان يتقدم وكفو في المركز الرابع لعبد الله بن جار الله بن علي النابت المري. يقدم لنا كفو على مستوى المركز الرابع. وخامس المراكز صوغان اللي خذ المركز الخامس لعبد الله بن ثاني بن راشد بن حمده النعيمي. هذه نتيجتنا مع الخمس المراكز المنفردة مشاهدينا الكرام في مقدمة الشوط في هذا الاندفاع الجميل. بينها وبين بقية الأسماء هناك فارق مميز مشاهدينا الأعزاء نتابع من خلال هذه اللقطات. كما نشاهد الخمس المراكز المذاعة انفردت عن بقية الأسماء. عودة إلى مقدمة الشوط ومركز الصدارة. مغادر من هجن التحدي، مغادر لا زال يغادر هنا في هذا المسار التاريخي الجميل في تحديات هذه الرياضة العربية الأصيلة 6 كيلومترات. ومغادر في مقدمة الشوط يقود هذه الأسماء، يحمل لهذا الشعار المميز شعار هجن التحدي في هذا الاندفاع وفي هذا الانطلاق الكبير. بينما على المركز الثاني الملاحقة تأتي من مبلش على المركز الثاني في هذه الانطلاقة المميزة لجابر بن محمد بن حمد بن محمد الدعية من يقدم لنا مبلش في المركز الثاني. وفي ثالث المراكز كفو ما شاء الله. شوف المنافسة الحاضرة هنا مع لوحة الاثنين عبد الله بن جار الله بن علي النابت المري من يقدم لنا كفو على المركز الثالث وغير إلى ثاني المراكز. ناخذ اللي في المركز الرابع. المركز الرابع نتابع الشبابي على مستوى المركز الرابع لمحمد بن حمد بن محمد بن سعيد بن بخيت من يقدم الشبابي على مستوى المركز الرابع. وفي خامس المراكز صوغان يتواجد على المركز الخامس لعبد الله بن ثاني بن راشد بن حمده النعيمي قادم مع صوغان. هذه لقطة جميلة مشاهدينا الأعزاء نتابعها من خلال هذه اللحظات الجميلة. شوف هذا المدى المميز وشوف هذه الاندفاع وشوف الأسماء القادمة هنا مشاهدينا الكرام من خلال هذه اللقطات الجميلة. هذا هو الإبداع في الإخراج على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية. مشكورين للمخرجين المتابعين في مسار التحدي في عالم الأصايل. ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف الأداء الجميل وشوف الأجواء المميزة، أجواء والأروع على ميدان الشحانية ميدان التحدي لسباقات الهجن في أغلى المهرجانات، مهرجان سيف أمير البلاد المفدى
مغادر 1200 يا مغادر. هجن التحدي ومغادر في مقدمة الشوط في هذا الأداء المتميز من عمق الميدان. مغادر كما نتابعه في أدائه وفي انطلاقته الجميلة، ولكن الخطر الله يا الشبابي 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 الشبابي. الكيلومتر الأخير يا مضمرين يا راعي الشبابي. الانطلاق حان إلى خط النهاية. هنا السرعة والإثارة بهذا الاندفاع الكبير. محمد بن محمد بن بخيتي، يلا يا راعي الشبابي قدم لنا هذا الأداء الممتاز. العصا في الابطان، دفع ذاتي وأداء تلقائي، ثقة تامة مع راعي الشبابي في مقدمة الشوط. لكن مغادر من هجن التحدي يعود إلى المركز الثاني في منافسة كبيرة. المركز الثالث كفو عبد الله بن جار الله بن علي النابت المري، والأسماء قادمة، ولكن الشبابي غادر. الشبابي غادر إلى الناموس. الشبابي في مقدمة الشوط. يا سلام على الأداء الكبير، على العرض المميز، على الاندفاع. هذا هو الشبابي مع جماهيره ومحبينه في مقدمة الشوط. عبر الهواء مباشرة يعلن الاتصال مع اللقطة الجوية المميزة. الشبابي يغادر إلى ناموس الشوط. تهانينا لمحمد بن محمد بن سعيد بن بخيت يلي قدم لنا الشبابي في هذا العرض المميز. هذه لحظات النهائية، اللحظات النهائية. سلام للشبابي، سلام يا راعي الشبابي، ما شاء الله. لحظة الوصول إلى خط النهاية. سلام للشبابي، سلام. تهانينا لمحمد بن محمد بن سعيد بن بخيت على فوز الشبابي بالمركز الأول في هذا الشوط، بينما هجن التحدي مع مغادر على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز كفو عبد الله بن جار الله بن علي النابت المري. وفي المركز الرابع مخلابلي عبد العزيز بن محمد بن فراج العجمي. وخامسا المركز الخامس هملول لسهيل بن حمد بن علي بن حمد الوهيبي. هذه نتيجتنا للخمس المراكز والأسماء الواصلة. ولكن الشبابي أعلن المغادرة من الكيلو الأخير نحو الناموس والانتصار ليسجل اسمه بأحرف من ذهب في هذا الملتقى الصباحي المميز على ميدان الشحانية. هذا ملخص الشوط مع اللحظات الأخيرة واللقطات البطيئة لنتابع التوقيت الزمني. لحظة وصول الشبابي إلى خط النهاية قاطع 6 كيلومتر 9 دقائق 11 ثانية بدون أجزاء من الثواني. تهانينا والناموس لمحمد بن محمد بن سعيد بن بخيت على فوز الشبابي بالمركز الأول، بينما في ثاني المراكز وصل مغادر بتوقيت 9 دقائق 15 ثانية جزءا واحدا من الثاني. تهانينا لهجن التحدي على فوز مغادر بالمركز الثاني، بينما في ثالث المراكز وصل كفو توقيته 9 دقائق 16 ثانية 5 من الأجزاء من الثواني. تهانينا لعبد الله بن جار الله بن علي النابت المري على فوز كفو بالمركز الثالث. بسم الله وعلى بركة الله. أيها الحفل الكريم، أيها الأعزاء، حضورنا الكرام في كل مكان، هكذا الانطلاقات الحاضرة في هذا الانطلاق في هذا الميدان عبر تحديات مهرجان سيف أمير البلاد المفدى حفظه الله ورعاه. ننطلق من خلال ومن خلف شاشة الريان الفضائية الناقلة لهذا الحدث الكبير، هذا المهرجان الغالي في هذه الأجواء التي تعم على دولة قطر الحبيبة، وهذه الأمطار التي تعم على هذه الأرضية الجميلة، أرضية ميدان الشحانية. هكذا متابعينا الأفاضل شوطا من أقوى الأشواط ينطلق. ننتظر وإياكم نقلا بثا حصريا لهذا الحدث الهام. أتوجه إلى مقدمة الشوط، أول المراكز انطلاقة جبارة علي بن سيف بن عبد الله آل سفران المري في صدارة الشوط. المركز الثاني نقلة مباشرة لكي أرى البويضة لسعيد بن عبد الله بن محمد بن سعيد العجمي الذي يتسلل الآن إلى مقدمة الشوط وصدارة الشوط مع البويضة التي تحتل مقدمة الشوط. الصدارة هنا مع البويضة. المركز الثاني بن شاهين حمد بن علي بن حمد بن محمد أبو صلعة يحتي المركز الثاني. المركز الثالث هناك جبارة علي بن سيف
بن عبد الله السفران المري يحضر على المستوى الثالث الآن المركز الرابع. انطلاقة وحضور الطائلة عبد الله بن زايد بن منصور بن سيف الخيارين يحضر على المستوى الرابع، يقدم شعار الخيارين على هذا المستوى الخطير. المركز الخامس هناك نفل لخليفة بن حمد بن خليفة العطية يحضر هنا، يقدم نفل هنا على المستوى الخامس. هكذا متابعينا في كل مكان كانت النتيجة للخمسة المراكز الأولى المتقدمة في هذه الدائرة من النداء. عندما نتجه معكم أيها السادة المشاهدين ومستمعين الأفاضل في كل مكان تتابعون هذا النقل الحي والبث المباشر من خلال انطلاقة ميدان التحدي في هذا المهرجان، مهرجان سيف أمير البلاد المفدى، حفظكم الله ورعاكم من كل سوء ومكروه. الانطلاقة لا زالت تتجدد، وهذه الشعارات الحاضرة من أجل التويوتا لاند كروزر بكب. يا سلام، أعود إلى صدارة الشوط، أعود إلى المقدمة، أعود إلى البويضة التي تسيطر كل السيطرة على زمام الأمور. تقدم شعار المنطلق سعيد بن عبد الله بن محمد العجمي الذي يتصدر زمام الأمور، يقدم البويضة على المقدمة، على الصدارة، المركز الثاني. يا سلام يا سلام، بن شاهين حمد بن علي بن حمد أبو صلعة يحضر على المستوى الثاني والخطير في مركز الوصافة، في مركز ينافس المقدمة بهذه اللحظات. أبو صلعة على المستوى الثاني يقدم بن شاهين على هذه الأجواء الجميلة المليئة بالأمطار والغيوم. المركز الثالث، يا سلام، ثالث المراكز، انطلاقة وحضور جبارة. علي بن سيف بن عبد الله آل سفران المري يحضر على المركز الثالث. المركز الرابع شعار الخيارين عبد الله بن زايد يحضر مع انطلاقة الطائلة مع انتصاف المسافة. المركز الخامس شعار العطية الحاضر مع نفل، مع انطلاقة خليفة بن حمد بن خليفة العطية. هنا يقدم نفل، وهنا ايضا التسلل الجميل والحضور الممتاز من ازديرية غانم بن حسن بن محمد النعيمي يحضر مع انطلاقة هذه ازديرية. مشاهدينا الافاضل في كل مكان تتابعون هذه اللقطات الجميلة من خلف شاشة الريان الفضائية الناقلة الحصرية لهذا الحدث الهام. يا سلام، اعود الى مقدمة الشوط، اعود الى الصدارة، اعود الى التغيرات التي بدأت تجري وتطري على مقدمة الشوط. اول المراكز بن شاهين لحمد بن علي بن حمد ابو صلعة في مركز الاول، او الزدرية بالفعل في مقدمة الشوط في صدارة الشوط. بالفعل بن شاهين على المركز الاول مع ابو صلعة مع تحديات بن شاهين على المركز الاول على صدارة الشوط. يا سلام يا سلام يا سلام، ها هي بن شاهين في الصدارة تقدم هذه العروض الممتازة المنطلقة في تحديات ميدان التحدي. نقلة الى المركز الثاني حضور وانتقال نفل على المركز الثاني التي بدأت تتسلل الآن إلى هذه اللحظة مع شعار خليفة بن حمد العطية ونفل على المركز الثاني. المركز الثالث السدرية تحضر مع غانم بن حسن بن محمد النعيمي يحضر مع السدرية على المركز الثالث. المركز الرابع حضور جبارة علي بن سيف بن عبد الله السفران المري. المركز الخامس او الرابع حضور البويضة التي تحضر مع سعيد العجمي. المركز الخامس عبد الله بن زايد الخيارين يقدم الطائلة. اعود الى الصدارة، اعود الى هذه اللحظات الجميلة، هذه اللحظات التي تعتبر من اقرى اللحظات في مهرجان سيف امير البلاد المفدى. يا سلام يا سلام، ها هي بنت شاهين بالصدارة، بنت شاهين في المقدمة بالفورمة تقدم شعار حمد
بن علي بوصلعة الذي يتقدم. هذا الجمع الغفير الهائل من الشعارات الحاضرة في مساء الإجذاع، الإبداع، الإمتاع الذي دائما ما نستمتع به عند لوحة 1000 متر الأخيرة، عندما تشتد هنا المعركة وتشتد أيضا صعاب مضمرين الهجرة العربية الأصيلة. يا سلام يا سلام، ها هي بنت شاهين، ها هي بنت شاهين تؤكد هذه الانطلاقة وتؤكد العبور إلى لوحة الكيلو متر الأخير. مقدمة لنا شعار بوصلعة على مقدمة الشوط، وبنت شاهين لا زالت تترأس زمام الأمور. المركز الثاني، يا سلام، نفل خليفة يا خليفة يا العطية على المركز الثاني. المركز الثالث وحضرت هناك السدرية القادمة مع غانم بن حسن النعيمي. يا سلام، أعود إلى الصدارة، أعود إلى بن شاهين، حمد بن علي بن حمد أبو صلعة على المقدمة على الصدارة. لكن دير بالك، حاضرة هناك نفل مع نسمات النفل الجميلة الحاضرة. المقدمة للشعار خليفة بن حمد العطية. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، ها هو العطية يقدم معطيات نفل عند المغامر سعيد بن بطي الزعبي. يا سلام يا المغامر، غامرت وقدمت نفل على الصدارة، نفل على الفورمة في هذه اللحظات الجميلة. نفل يا سلام يا سلام، ها هي نفل بالصدارة. لكن دير بالك المعركة الأخيرة، نفل بالصدارة، خليفة بن حمد العطية المركز الثاني. هناك السدرية، نفل مع التهاني، نفل مع السلامات، نفل مع المغامر الزعبي. سلام وتحية واحترام لخليفة بن حمد العطية. المركز الثاني حضرت به السدرية مع غانم بن حسن بن محمد النعيمي. المركز الثالث بن شاهين لحمد بن علي بن حمد أبو صلعة. المركز الرابع وصلت به كنز لناصر بن راشد بن فرهود الهاجري. المركز الخامس حضور غزلان لسعيد بن راشد بن عبد الله بن مبخوت. المركز الخامس بالفعل كانت غزلان لسعيد بن راشد بن عبد الله بن مبخوت. تهانينا والف مبروك لجميع الفائزين. وهكذا نتيجة الشوط السابق، لحظة حصول خليفة بن حمد العطية مع نفل. تهانينا مع التوقيت الزمني 9 دقائق و12 ثانية وجزئين من الثانية، وكذلك التهاني للمغامر. المركز الثاني حضرت به السدرية وشعار غانم بن حسن النعيمي مع 9 دقائق و12 ثانية و9 أجزاء من الثانية. تهانينا وألف مبروك. المركز الثالث وصلت بن شاهين التابعة لحمد بن علي بن حمد أبو صلعة، وتوقيت زمني حققته بنت شاهين ب9 دقائق و13 ثانية و5 أجزاء من الثانية. تهانينا للفائزين في هذا الشوط. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا متابعينا الكرام، تتواصل انطلاقات الخير والبركة هنا من أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. نصل بكم إلى انطلاقة شوطنا 22 في انطلاقات هذا الصباح. تويوتا لاند كروزر بيك اب مرصود للفايز بالمركز الأول. وهذا الشوط يحمل لنا تحديات الإجذاع أبكار، مسافتنا مسافة 6 كيلومترات. نتمنى التوفيق والناموس لجميع المشاركين في هذا الشوط. مباشرة نذهب إلى الصدارة والقيادة لأتابع انطلاقة طنجة. من تفتتح الإذاعة هنا فيصل بن محمد بن عبد الهادي بن علي بن نديلة. من يقدم لنا انطلاقة طنجة في أولى التحديات. مركزنا الثاني يحمل هنا الوجود من دمعة حمد بن سالم بن هدفة. من يقدم لنا انطلاقة دمعة. الدور دور المركز الثالث لأتابع التسلل في هذه اللحظات من التماس صالح بن محمد بن طالب بن عقيل النابت. من يقدم لنا انطلاقة التماس. وصلنا إلى المركز الرابع لأشاهد شعار
الحوسني من يتواجد على ظهر منصورة. أحمد بن هلال بن سلطان الحوسني يحمل آمال وطموحات أبناء السلطنة للظفر بنقطة من هذا المهرجان. هناك المركز الخامس أشاهد وأتابع شموخ عبد العزيز بن علي بن سعيد البريدي المري من يقدم انطلاقة الشموخ. هكذا مشاهدينا الكرام نداؤنا الأول للخمسة الأسماء المنطلقة والمبحرة في سماء هذا الشوط نحو الإنجازات الكبيرة ضمن تحديات مهرجان سيف أمير البلاد المفدى. أعود مباشرة إلى الصدارة وإلى القيادة لأتابع صدارة الشوط هنا مع طنج التي لا تزال تقود صفوف مقدمة الشوط. فيصل بن محسن بن عبد الهادي بن علي بن انديلة من يقدم انطلاقة طنجة بهذا الاسم التراثي الجميل. تتقدم طنج الأسماء المشاركة والمتقدمة في هذا الشوط. المركز الثاني أشاهد شعار بن عقيل يتواجد هنا. شعار بن عقيل شعار البرنس يتواجد مع مستوى مركزنا الثاني. هناك التماس صالح بن محمد بن طالب بن عقيل النابت من يقدم لنا انطلاقة التماس بهذا التقديم الحساس على مستوى ثاني المراكز. وصلوا أبناء السلطنة هنا مع المستوى الثالث لأشاهد منصورة أحمد بن هلال بن سلطان الحوسني من يقدم لنا انطلاقة منصورة. أبناء الخابورة هناك بالسلطنة يطالبونك بالسلام يا الحوسني هنا من أرضية ميدان التحدي يريدون أن يكونوا السلام هناك إلى منطقة الباطنة محافظة الباطنة في سلطنة عمان. هناك المركز الرابع أشاهد الشموخ عبد العزيز بن علي بن سعيد البريدي المري من يقدم انطلاقة الشموخ. نقلتنا إلى خامس المراكز لأشاهد وأتابع شعار العطية في أول ظهور له من خلال مجريات وتحديات هذا الشوط. صهيل تتواجد خليفة بن حمد بن خليفة العطية من يقدم انطلاقة صهيل المندفعة هنا مع مركزنا الخامس. هكذا مشاهدينا الكرام العودة المجددة إلى الصدارة وإلى القيادة لأتابع هنا. لا تزال طنجة متقدمة الأسماء لا تزال طنجة هنا تعزف على الوتر المتقدم من خلال مسار هذا الشوط. يقدم طنجة فيصل بن محسن بن عبد الهادي بن علي بن انديلة من يقدم انطلاقة طنجة في أولى التحديات. شعار البرنس لا زال يحتفظ بموقعنا الثاني. هناك التماس ولكن الشموخ بدلت شموخ عبد العزيز بن علي بن سعيد البريدي من يقدم انطلاقة الشموخ هذه اللي تسللت بدورها إلى مستوى ثاني المراكز. والتراجع هنا من شعار البرنس يقدم التماس صالح بن محمد بن طالب بن عقيل النابت من يقدم التماس. منصورة تتواجد مع المستوى الرابع. أحمد بن هلال بن سلطان الحوسني وصلت في هذه اللحظات في أول دخول في أول تقدم من العفريت سعيد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي من يقدم انطلاقة العفريت. هكذا مشاهدينا الكرام النداء للخمسة المراكز الأولية والعودة هناك إلى الصدارة وإلى قيادة الشوط. لا زالت طنجة تقود المسار طنجة وتعود ملكية طنجة الفيصل بن محسن بن عبد الهادي بن علي بن انديلة. ولكن شاهد الضغط يأتي هنا عن طريق الشموخ اللي بدأت تضغط على مجريات المركز الأول. هناك على مستوى المركز الأول الشموخ بدأت تغير في هذه اللحظات ولكن هنا طنجة لا تزال متمسكة بموقع القيادة. والشموخ العبد العزيز بن سعيد بن علي بن سعيد البريد المري من يقدم انطلاقة الشموخ. وصلت العفريت منضمة إلى المركز الثالث في هذه اللحظات. يقدم العفريت
العفريت سعيد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي من يقدم انطلاقة العفريت واصلة على مستوى ثاني المراء وثالث المراكز، والوصول من التماس صالح بن محمد بن طالب بن عقيل النابت، والوصول وصل شعار الممثل الدايم للسلطنة، وصل شعار الممثل الدايم ليقدم خواطر حمد بن محمد بن سالم الوهيبي. يلا يلا يا ابو حمد، يلا يا ابو محمد من يقدم لنا هذه الانطلاقة. ولكن اعود الى صدارة الشوط، اعود الى القيادة. العفريت سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي غير الصدارة، غير القيادة. من قدم لنا العفريت واندفاعة العفريت في المدرج الاخير، مدرج الناموس اللي يفصلنا عن التويوتا لاند كروزر بيكاب للفائز بالمركز الاول. ولكن طنجة تحاول في المستوى الثاني، الشموخ واصلة مع ثالث المراكز عبد العزيز بن علي بن سعيد البريدي، والوصول من البرنس. يا سلام يا سلام، ولعت معركة الامتار، ولعت معركة الامتار. طنجة استعادت حقوقها في المركز الاول. هنا يقدم طنجة فيصل بن محسن بن عبد الهادي بن علي بن انديلة، بدأ يقلع في الامتار النهائية، بدأ يقلع في الامتار النهائية، الامتار الاخيرة خلاص على ما يبدو ان السلام يزف. ولكن العفريت في اللحظات الاخيرة تحاول المحاولات المستميتة. العفريت بدلت الشوط، بدلت موازين الشوط. سعد بن نهار النعيمي تهانينا لك وهذا الفوز والانتصار، تهانينا لمالك العفريت سعد بن نهار بن ناصر بن محمد النعيمي. استطاع ان يحسم هذا الشوط لصالحه. المركز الثاني عزامة او طنجة فيصل بن محمد، فيصل بن محسن بن عبد الهادي بن علي بن انديل. المركز الثالث كان الوصول من التماس صالح بن محمد بن طالب بن عقيل النابت. والمركز الرابع خواطر حمد بن محمد بن سالم الوهيبي. والمركز الخامس كان الوصول من شموخ عبد العزيز بن علي بن سعيد البريدي المري. تهانينا والناموس لكافة الأخوة الفائزين في هذا الشوط. إذا هنا لحظة وصول العفريت بطلة هذا الشوط، توقيت الزمن 9 دقائق 10 ثواني وجزءا يتيما من الثانية. تهانينا المالكها سعد بن نهار بن ناصر بن محمد النعيم. المركز الثاني من وصلت فيه طنجة فيصل بن محسن بن عبد الهادي بن انديلة، توقيت الزمن 9 دقائق 10 ثواني و5 أجزاء من الثانية. تهانينا له الناموس. المركز الثالث التماس بشعار البرنس صالح بن محمد بن طالب بن عقيل النابت، توقيت الزمن 9 دقائق 11 ثانية وجزءا يتيما من الثانية. تهانينا والناموس لكافة الأخوة الفائزين في هذا الشوط. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الكرام، لا زلنا مستمرين هنا في تحدياتنا الصباحية المميزة، ووصلنا إلى شوط الختام، شوطنا 23 الذي يحمل في طياته سن الإذاعة الإبكار وال6 كيلومترات. هي المسافة الحاضرة والمقررة من اللجنة المنظمة لسباقات اللجنة العربية الأصيلة. نسير مع شوط الختام في هذا الانطلاق الصباحي المميز الذي أيضا يحمل لنا هذه الشعارات المميزة ويحمل لنا هذه الأسماء المشاركة في هذا الانطلاق المميز والرائع. مباشرة مع البداية مع المركز الأول، أول الأسماء الحاضرة والمنطلقة مع البداية عزة لسعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي من يقدم لنا شعاره المميز والجميل. مشاهدينا متابعينا الكرام، الثاني يتابع المركز الثاني مشاهدينا الكرام
الوصول من شعار هجن التحدي، يقدم لنا تحدياته المميزة، مع أيضا هنا الوصول والانطلاق من القائدة لهجن التحدي مع ثاني التحديات والمركز الثالث. وتابع الوصول من وصلت بلش لطناف بن مصبح والراعي فرحان مع المركز الثالث والمركز الرابع. وتابع الوصول والقدوم مشاهدينا الكرام من قبل ايضا اللي واصله في هذا المسار، ووصلت الشامخه فالح بن عامر بن فالح بن عامر الهاجري مع المركز الرابع في هذا المسار المتميز والجميل. بينما خامس التحديات أرى الوصول من صفطان لمبارك بن سعيد بن محمد الرومي المري من يصل مع خامس المراكز. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط. لكن نعود مع الصدارة، نعود مع المركز الأول وبداية هذا الشوط. هناك مع الصدارة شعار بن كليفيق من يقدم لنا عزة مع الصدارة مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. سعود بن ناصر بن كليفيق العتيبي مع البداية. بينما أتابع المركز الثاني وصول وتقدم من القايدة لهجن التحدي مع ثاني التحديات. المركز الثالث وصول وتقدم من بلشة طناف بن مصبح الراعي فرحان من يقدم لنا تحدياته مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وتقدم من الشامخة فالح بن عامر بن فالح بن عامر الهاجري من يصل مع المركز الرابع في هذا المسار. المركز الخامس تتقدم هنا أيضا في هذا المسار صفطان بشعار مبارك بن سعيد بن محمد الرومي المري من يصل بتحدياته المميزة مع خامس المراكز. هكذا هي الأسماء الأولى المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط، مساري شوط الختام. مشاهدينا متابعينا الأفاضل، لكن عودة مع الصدارة، عودة مع المركز الأول مع هذه اللقطات الجميلة من عدسات قناة الريان الفضائية التي ترصد تحركات الأصايل. شكرا للمخرجين المتميزين على هذا الإبداع وهذه اللقطات المميزة التي من خلالها يستمتع المشاهد الكريم أيضا بهذه التحركات من عمق ميدان التحدي. يا سلام! لكن نعود مع الصدارة، نعود مع المركز الأول. عزة مع البداية، عزة مع الصدارة. سعود بن ناصر بن كليفيق العتيبي من يقدم لنا شعاره المميز مع البداية مع صدارة هذا الشوط. بينما أتابع المركز الثاني شعار هجن التحدي يقدم لنا تحدياته مع القايدة مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول وتقدم من بلشة لطناف بن مصبح الراعي فرحان مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وقدوم أيضا هنا في هذا المسار من الشامخة لفالح بن عامر بن فالح بن عامر الهاجري من يقدم لنا أيضا هذا الحضور المميز مع المركز الرابع. المركز الخامس وصلت في هذا المسار مزاحة لزيد بن سالم بن تخيل المري يصل شعار المغامر أيضا بتحديات مميزة مقدمة لنا أحد الأسماء بهذا الانطلاق المميز والجميل. لكن عودة مع البداية، عودة مع الصدارة مع المركز الأول. الله يا القايدة من غيرت وانتقلت نحو صدارة هذا الشوط، من تقود مسيرة الأصايل بهذا المسار المتميز والجميل. إذا القايدة بشعار هجن التحدي من تقدم لنا هذا الأداء والعطاء المميز مع المركز الأول. المركز الثاني أتابع الشامخة فالح بن عامر بن فالح بن عامر الهاجري عبد الله بن علي بن سلامة من يتابع لنا الشامخة بهذا المسار المميز والجميل. بينما المركز الثاني أتابع الوصول والتقدم مشاهدينا الكرام من قبل اللي واصله هنا أيضا عزة سعود بن ناصر بن كليفيق العتيبي. يقدم لنا العتيبي تحدياته المميزة حاضرا مع آمال وطموحات أيضا عزة في هذا الشوط. المركز الرابع أتابع الوصول والقدوم من بلشة طناف بن مصبح الراعي فرحان يصل في هذا المسار مقدما لنا أيضا هذا الأداء المميز. بينما أتابع المركز الخامس من وصلت في هذا المسار. أتابع دخول ووصول من الدوحة حمد بن سالم بن علي بن حمد الأنقح المري يصل شعار بالأنقح مقدمة لنا أيضا أدائه المميز. لكن عودة مع البداية، عودة مع المركز الأول. الشامخة شعار بن سلامة بالفعل من يقدم لنا الشامخة مع البداية. فالح بن عامر بن فالح بن عامر الهاجري مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. الله يا سلام! الشوط حاير
ما بين هذه الأسماء العملاقة والشعارات المميزة. المركز الثاني القايدة بشعار هجن التحدي. المركز الثالث شعار العتيبي يقدم لنا عزة سعود بن ناصر بكليفيق العتيبي، ولكن ارصد ووصل اليحافي مقدمة لنا أيضا تحديات المميزة من واجهتنا من الصفوف الخلفية، وأيضا ارصد الوصول ووصلت أيضا في هذا المسار وتقدمت هنا أيضا هملولة عبد الله بن محمد بن لويهي اليحافي، وأيضا وصلت هنا جنيف عبد الهادي بن علي بن محمد بن جابر بن حذفين يصل في هذا المسار. لكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول الشامخة مع الصدارة والكايدة في موقع واحد في هذا الانطلاق الرائع والجميل، ولكن أتابع الوصول من جنيف عبد الهادي بن علي بن محمد بن جابر بن حذفين يصل، وأيضا العتيبي يتحرك في هذا المسار واليحافي مع المركز الخامس. لكن البداية الكايدة مع الصدارة، لكن شوف اللي تسللت من الجانب الآخر جنيف تتسلل في هذه اللحظات بشعارها المميز. عبد الهادي بن علي بن محمد بن جابر بن حذفين يصل في هذا المسار مقدما لنا تحديات المميزة والرائعة مع شوط الختام، ولكن هجن التحدي وشعار بن سلامة يشكل لنا الخطورة أيضا مع المركز الثاني والثالث. ارصد الوصول، وصلت أحد الأسماء الجديدة، وصل بن مسعود يقدم لنا تحديات المميزة مع انطلاقة شنذارة سعيد بن جابر بن حمد بن جابر بن مسعود قادما من الصفوف الخلفية. الله يا بن مسعود وجن التحدي. بن مسعود يتسلل من الجانب الأيمن. الله تابع هذا الأداء. الكايدة شنذارة سلام بن مسعود، سلام وسلمة يمينك على هذا الأداء. من فاجأتنا مع الأجواء الأخيرة مع ال200 متر النهائية. مشكور يا بن مسعود على هذا الأداء المميز والجميل. تهانينا والناموس المركز الثاني. وصلت الكايدة لهجن التحدي المركز الثالث. كان الوصول من جنيف لعبد الهادي بن علي بن محمد بن جابر بن حذفين. والمركز الرابع وصلت مشاهدينا الكرام المركز الرابع عزة سعود بن ناصر بكليفيق العتيبي. والمركز الخامس وصلت الشامخة لفالح بن عامر بن فالح بن عامر الهاجري. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن كانت شنذارة حاضرة مع الموعد. مفاجأتنا من الصفوف الخلفية قادمة مع الأجواء الأخيرة وال200 متر النهائية. تهانينا والناموس يا سعيد بن جابر بن حمد بن جابر بن مسعود على هذا الفوز وهذا الانتصار. التوقيت الزمني 9 دقائق 11 ثانية بدون أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس إلى سعيد بن جابر بن حمد بن جابر بن مسعود على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصلت الكايدة وتوقيت الزمني 9 دقائق 11 ثانية جزء يتيما من الثانية. تهانينا والناموس إلى هجن التحدي على هذا الفوز. المركز الثالث وصلت مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل جنيف لعبد الهادي بن علي بن محمد بن جابر بن حذقين. نعم مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل 9 دقائق 11 ثانيه 7 اجزاء من الثانيه. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل وصلنا الى ختام هذه ايضا الفتره الصباحيه المميزه، ولكن نذكر من خلال هذه الصفحه التي تظهر على شاشه قناه الريان الفضائيه، نذكر بصاحبه الشوط الاول الرئيسي في هذا الصباح وهي حبوبه بشعار عبد الهادي بن حمد بن ترحيب بن نايفه الهاجري، من اختطفت اول اشواطنا الصباحيه في هذا الصباح لسن الاذاعه. تهانينا والناموس يا بن نايفه على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما نذكر بصاحب الشوط الاول الرئيسي للجعدان الاذاعه وهو الشاهين بشعار عبد الله بن سعيد بن حمد الزعبي، ايضا من قدم لنا شاهين مع الشوط الاول الرئيسي للقعدان الاذاع. بينما نذكر مشاهدينا المتابعين الكرام بصاحب التوقيت الافضل والاميز في هذا الصباح وصاحب الشوط الرابع وغزيلان، نعم، لفيصل بن عبد الله بن علي ال فهيده المري بتوقيت زمني وقدر 9 دقائق وثانيتين و6 اجزاء من الثانيه. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل وصلنا الى ختام هذه الفتره الصباحيه المميزه، على امل اللقاء بكم في الفتره المسائيه ايضا واشواط الرموز، فكونوا على الموعد. تقبلوا تحياتي وتحيات طاقم العمل الفني، وايضا الشكر الى المخرجين المميزين على هذه التغطيه المستمره من ارضيه ميدان التحدي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.